Bismillahirrahmanirrahim. Wa bisranil muslimin ila al-imam al-hafiz al-muhaddith amir al-mu'minin fi hadith Muhammad bin Ismail bin Badr al-Jufi al-Bukhari rahimahullah ta'ala nafa'ana Allah bi 'ulumi wa fuyuzi amin. Bab qawluhu ya'idukum Allah an ta'udu li mithlihi abada. حدثنا محمد بن اسماعيل قال حدثنا سفيان عن الاعمش عن ابي ذؤيب مسعود عن عائشه رضي الله تعالى عنها قالت جاء حسن بن ثابت يستاذن علي قلت اتأذنين بهذا तो उस पर अगर ऐसा सीढ़ी का करिएगा फरमाया कि तो अपने आप को भूल गए तो ऐसा नहीं था जी قلت أتأذنين لهذا قالت أوليس قد أصابه عذاب عظيم قال سفيان عن ذهاب بصره قال حسان نزال ما تزين برغيبة وتصبح غرسان من القوم الغوافل قالت لكن أنت باب قوله ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم حدثني عبد البشار قال حدثنا ابن ابي عدي قال من اشهد للاعمش بن ابي زحير مسلوق قال دخل حسان بن ثابت رضي الله تعالى عنه على عائشه رضي الله تعالى عنها فشربها وقال حسان نذار ما تزين بربيبه وتصبح غرسا من قوم الغوافل قالت لست كذاك قلت تدعين مثل هذا يدخل عليك وقد انزل الله والذي تولى كبره منهم فقالت واي عذاب اشد من العمى وقالت وقد كان يرد على رسول الله صلى الله عليه وسلم باب قوله إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة بالذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم وقال أبو سلمة هشام بن عروة قال أخبرني أبي عائشة رضي الله تعالى عنها قالت لما ذكر من شأن الذي ذكر وما علمت به قام رسول الله صلى الله عليه وسلم في خطيبا فتشهد فحمد الله واثنى عليه بما هو اهله ثم قال اما بعد اشير علي في اناس ابانوا اهلي وايم الله ما علمت على اهل من سوء وابانوا بمن والله ما علمت عليه من سوء قط ولا يدخل بيتي قط الا وانا حاضر ولا غبت في سفر الا غاب معي فقام سعد بن عباده رضي الله تعالى عنه فقال اذن لي يا رسول الله ان نكتب اعناقهم وقام رجل من بني الخزرج وكانت ام حسان بن ثابت من بعد ذلك الرجل فقال كذبت امام الله ان لو كان من الاوس ما احببت ان تضرب اعناقهم حتى كان ان يكون بين الاوس والخزرج شر في المسجد وما علمت فلما كان مساء ذلك اليوم خرجت بعد حاجتي ومعي مستحيل فعثرت وقالت تعيا مستحيل وقلت اي امي تسبين ابنك وسكتت ثم عثرت الثانيه فقالت تعيس مستحيل فقلت لا تسبين ابنك ثم عثرت الثالثه فقالت تعيس مستحيل فانتهرتها فقالت والله ما اصب الا فيك فقلت في اي شان قالت فنقلت لي الحديث فقلت وقد كانت هذا قالت نعم والله فرجعت الى بيتي كان الذي خرجت له لا اجد منه قليلا ولا كثيرا ووعدت فقلت لرسول الله صلى الله عليه وسلم ارسلني الى بيت ابي فارسل معي الغلام فدخلت الدار فوجدت ام رمان في السجن وابا بكر فوق البيت يقرا فقالت امي ما جاء بك يا بنية فاخبرتها وذكرت لها الحديث واذا هو لم يبلغ منها مثل ما بلغني नीचे घर में थी और वाली साहब ऊपर घर के छत पर काम कर रहे थे وقالت يا بني خفضي عليك الشمع فإنه والله لقلما كانت امرأة حسناء وإن رجل يحبها لها ضرائب إلا حسنها وقيل فيها وإذا هو لم يبلغ منها مثل ما بلغني مني قلت وقد علم به أبي قالت نعم قلت ورسول الله قالت نعم ورسول الله صلى الله عليه وسلم ये मालूम है अपना मेरा बाप को भी मालूम है कहा तेरा बाप को भी मालूम है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मालूम है कि तेरे सारे लोग ऐसी बातें कर रहे हैं واستعبرت وبقيت فسمع ابو بكر رضي الله تعالى عنه صوته فوق البيت يقرأ فنزل فقال لي امي ما شأنه وقالت بلغ الذي ذكر घर के ऊपरी हिस्से पर बैठकर कुरान पाक की तिलावत कर रहे थे जब मैं रोने लगी तो मेरी आवाज उनको पहुंची तो उन्होंने पूछा कि कौन रो रहा है आयशा है जी قالت بلغ الذي ذكر من شأنها ففاض عيناه قال اقسمت عليك اي بنية الا رجعتي सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु नीचे उतरे तो उन्होंने अपनी वालिया से पूछा कि आयशा क्यों रो रही है उसको ये बात की पता चल रहा है कि चल रही थी बात का क्या
إلا رجعت إلى بيتك فرجعت ولقد جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم بيتي فسأل عني خادمتي فقالت لا والله ما علمت عليها عيبا إلا أنها كانت تركض حتى تدخل الشاة فتأكل خميرها وقال عدلها وانتهرها بعض أصحابي فقال اصدقي رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أسقط لها به فقال سبحان الله والله ما علمت عليها إلا ما يعلم السائق على تبر الذهب الأحمر. وبلغ الأمر إلى ذلك الرجل الذي قيل له فقال سبحان الله والله ما كشفت كنفه سمسا قط. قالت عائشة رضي الله تعالى عنها فقتل شهيدا في سبيل الله. قالت واصبح بوايا عندي فلم يزال حتى دخل عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد صلى العصر ثم دخل وقد اكتنفني ابوايا عن يميني وشمالي فحمد الله واثنى عليه ثم قال اما بعد يا عائشه ان كنت قارفت سوءا او ظلمت فتوبي الى الله فان الله يقبل التوبه عن عباده. قال وقد جاءت امراه من الانصار فهي جالسه بالباب فقلت الا تستحي من هذه المراه ان تذكر شيئا فوعد رسول الله صلى الله عليه وسلم فالتفت الى ابي فقلت اجبه. قال فماذا اقول؟ فالتفت الى امي فقلت اجيبيه فقالت اقول ماذا؟ فلما لم يجيبه تشهدت فحمدت الله واثنيت عليه بما هو اهله ثم قلت اما بعد فوالله لئن قلت لكم اني لم افعل والله عز وجل يشهد اني لصادقه ما ذاك بنافع عندكم لقد تكلمتم به وأشربته قلوبكم जो तुम्हारे قلوب को पिलाया गया है, जो तुम्हारे दिल में सच बैठ गया है. وأصيبت قلوبكم وإن كنتم إني فعلت والله يعلم أني لم أفعل لتقولن قد بات اعترفت به على نفسها وإني والله ما أدري ولكم مثلا. والتمست اسم يعقوب عليه السلام فلم أقدر عليه إلا أبا يوسف عليه السلام حين قال فصلت جميل والله المستعان على ما تصفون. وأنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم من ساعته فسكتنا فرفع عنه وإني لا تبين السرور في وجهه وهو يمسح دبيله ويقول أبشري يا عائشة فقد أنزل الله براءتك. قالت وكنت أشد ما كنت غضبا فقال لي بوايا قومي إليه فقلت لا والله لا أقوم إليه ولا أحمده ولا أحمدكما ولكن أحمد الله الذي أنزل براءتي لقد سمعتموه فما أنكرتموه ولا غيرتموه. وكانت عائشة رضي الله تعالى عنها تقول أما زينب ابنة جحش فعصمها الله بدينها فلم تقل إلا غيره وأما أختها حمد فهلكت في من هلك. وكان الذي يتكلم فيه مصطح وحسان وثابت والمنافق عبد الله بن أبي وهو الذي كان يستوشيه ويجمعه وهو الذي تولى كبره منهم هو وعمته. قال فحلف أبو بكر رضي الله تعالى عنه ألا ينفع مستحا بنافعة أبدا فأنزل الله ولا يحتمل الفضل منه إلى آخر الآية يعني أبا بكر رضي الله تعالى عنه وسعد أن يؤتوا بالقربى والمساكين يعني مستحا إلى قوله ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم حتى قال أبو بكر رضي الله تعالى عنه بلى والله يا ربنا إنا لنحب أن تغفر لنا وعان له بما كان يصنعه. باب قوله وليضربن بخمرهن على جيوبهن. وقال احمد بن شبيب قال حدثنا ابي ان يونس قال ابن شهاب بن عروه عائشه رضي الله تعالى عنها قالت يرحم الله نساء المهاجرات الاول لما انزل الله وليضربن بخمرهن على جيوبهن शब्द ने फरमाया कि मुहाजिरीन ने अव्वल की जो औरतें हैं अल्लाह ताला उनको पर रहम करे। जब अल्लाह ताला का ये हुक्म आया कि अपने सीनों के ऊपर वो चादर को डाल दें तो उन्होंने शब्दना मुरुकहुन्ना फख्तबरना भी عبدالله بن نعيم قال حدثنا ابراهيم بن نافع عن الحسن بن مسلم عن صفيه بنت شيبه عن عائشه رضي الله تعالى عنها كانت تقول لما نزل هذه الايه وليضربن بخمرهن على جيوبهن اخذنا ازورهن فشققناها من قبل الحواشي فاختبرنا بها. الفرقان قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما هباء منصورا ما تسقي به الريح ما تقضي ما بين طلوع الفجر الى طلوع الشمس ساكنا دائما عليه دليل طلوع الشمس خلفة من فاته في الليل عمل ادركه بالنهار او فاته بالنهار ادركه بالليل. وقال الحسن هل لنا من ازواجنا في طاعه الله وما شيء اقر لعين المؤمن من أن يرى حبيبه في طاعة الله. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنه صدورا ويلا. وقال غيره السعير مذكر والتسحر والاسترام التوقد الشديد تملى عليه تقرأ عليه من أمليت وأمللت الرسي المعدن وجمع رساس ما يعبو يقال ما أبعت به شيئا لا يعتد به غرام هلاكا. وقال مجاهد وعدوا طغوا. وقال ابن عيينة عاتية عدت على الخزاني. باب قوله الذين يحشرون على وجوههم الى جهنم اولئك شر مكانا واضل سبيلا. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا يوسف بن محمد البغدادي قال حدثنا شيبان بن قتاده قال حدثنا انس بن مالك رضي الله تعالى عنه ان رجلا قال يا نبي الله صلى الله عليه وسلم يحشر الكافر على وجهه يوم القيامه قال اليس الذي يمشاه على काफिर लोग क़यामत में उठेंगे तो चेहरे के बल चलेंगे। हम लोग तो पाँव के बल चलते हैं, वो लोग चेहरे के बल चलेंगे। जी أليس الذي يمشاه على الرجلين في الدنيا قادرا على أن يمشيه على وجهه चेहरे के बल कैसे चला जाएगा? तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि पाँव के बल इस तरीके से चला जाता है। अल्लाह तबारक व तआला ने पाँव को चलने की ताकत
इस तरीके से अल्लाह ताला काफिरों को खैर करने की ताकत देगा। قادرا على أن يشيروا على وجهه يوم القيامة قال قتادة بلى وعزة ربنا. باب قوله والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما الآثام والعقوبة. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن سفيان قال حدثني منصور وسليمان عن أبي وائل عن أبي ميسرة عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال وحدثني واصل عن أبي وائل عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال سألته قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الذنب عند الله أكبر؟ قال أن تجعل لله ندا وهو خلقك. قلت ثم أي؟ قال ثم أن تقتل ولدك خشية أن يطعم معك. قلت ثم أي؟ قال أن تزاني بحليلة جارك. और उसकी बीवी के साथ इसलिए उसके साथ पड़ोस वालों के साथ ताल्लुक ज़्यादा होते हैं, मदद होती है, और उसमें अगर तुम उसके साथ जिना करोगे तो ये ज़्यादा गुनाह होगा। قال ونزلت هذه الآية تصديقا لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام بن يوسف أن جبير أخبره قال أخبرني القاسم بن أبي بزة أنه سأل سعيد بن جبير هل لمن قتل مؤمنا متعمدا من توبة فقرأت عليه والذين لا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. فقال سعيد قرأت على ابن عباس رضي الله تعالى عنهما كما قرأتها علي. فقال هذه مكية أخرى نسختها آية مدينية التي في سورة النساء. حدثني عمر بن بشار قال حدثنا ابو قال حدثنا شعبة بن المغيرة بن نعمان سعيد بن جبير قال اختلف أهل الكوفة في قتل المؤمن فرحلت فيه إلى ابن عباس رضي الله تعالى عنه. मुसलमान को कत्ल करने का एहसास होगा या नहीं होगा उस सिलसिले में इख्तिलाफ हो गया कि मैं गया कूफा में जी। فرحلت فيه إلى ابن عباس رضي الله تعالى عنه فقال نزلت في آخر ما نزل ولم ينسخها شيء. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا منصور عن سعيد بن جبير سأل ابن عباس رضي الله تعالى عنه عن قوله تعالى فجزاؤه جهنم قال لا توبة له. وعن قوله جل ذكره والذين لا يدعون مع الله إلها آخر قال كانت هذه في الجاهلية. باب قوله يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. حدثنا سعد بن حسين قال حدثنا شيبان بن منصور عن سعيد بن جبير قال ابن برزة سئل ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن قوله تعالى ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم وقوله والذين لا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق حتى بلغ الا من تاب فصاده. فقال لما نزل قال اهل مكه فقد اعتذرنا بالله وقتلنا النفس التي حرم الله الا بالحق واتينا الفواحش فانزل الله الا من تاب وامن وعمل عملا صالحا الى قوله غفورا رحيما. باب قوله إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. حدثنا عبدان قال أخبرنا أبي عن شعبة عن منصور عن سعيد بن جبير قال أمرني عبد الرحمن بن أبزة أن أسأل ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن هاتين الآيتين ومن يقتل مؤمنا متعمدا فأسألته فقال لم ينسخها شيء عنه والذين لا يدعون مع الله إلها آخر قال نزلت في أهل الشرك. باب قوله فسوف يكون لزاما هلاكة. حدثنا عمر بن حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا ابي قال حدثنا الاعمش قال حدثنا مسلم بن مسروق قال عبد الله رضي الله تعالى عنه خمسة قد مضينا الدخان والقمر والروم والبطشة واللزام فسوف يكون لزاما هلاكا. سورة الشعراء. وقال ابن عيد رحمه الله تعالى تعبثون تبنون هريم يتفتت إلى مسعر المسعور الليكة والأيكة جمع أيكة وهي جمع شجر يوم إضلال العذاب إياه موجود معلوم كالطود كالجبل لشدة طائفة قليلة في الساجدين المصلين. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما لعلكم تخلدون كأنكم الريع اليفاع من الأرض وجمعه رياع ورياع واحد الريعة مصانع كل بناء فهو مصنعة فريهين مليحين فارهين بمعنى ويقال فارهين حاذقين تعثوا هو أشد الفساد وعاث يعيث عيسا الجبلة والخلق جبل خلق ومنه جبل وجبل وجبلا يعني الخلق. باب قوله ولا تخزني يوم يبعثون. وقال ابراهيم بن طهمان عن ابن ابي ذئب عن سعيد بن ابي سعيد المقبري عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان ابراهيم عليه السلام راى اباه يوم القيامه عليه الغبره والقطره. حدثنا اسماعيل قال حدثنا اخي عن ابن ابي ذئب عن سعيد المقبري عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يلقى ابراهيم عليه السلام اباه فيقول يا ربي انك وعدتني الا تخزني يوم يبعثون فيقول الله اني حرمت الجنه على الكافرين. باب قوله وهذه العشرة الأقربين واخفض جناحك علي جانبك. حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا ابي قال حدثنا الاعمش قال حدثني عبد بن عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال لما نزلت وهذه العشرة الأقربين سعيد النبي صلى الله عليه وسلم على الصلاة فجعل ينادي يا بني فيل يا بني عدي لبطون قريش حتى اجتمعوا فجعل الرجل إذا لم يستطيع أن يخرج أرسل رسولا لينظر ما هو فجاء أبو لهب وقريش
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ऐलान किया तो सबके सब आ गए। कोई आदमी अगर नहीं जा सकता तो उसने अपना नुमाइंदा भेजा कि जाओ देखो तो सही मोहम्मद को ऐलान कर रहे हैं, क्या ऐलान कर रहे हैं। فجاء أبو لهب وقريش فقال أرأيتكم لو أخبرتكم أن خيرا بالوادي تريد أن تغير عليكم أكنتم مصدقين؟ قالوا نعم ما جربنا عليك إلا صدقا. قال فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد. فقال أبو لهب تبا لك سائر اليوم لهذا جمعتنا؟ فنزلت تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب. حدثنا ابو اليماني قال اخبرنا شعيب بن الزهري قال اخبرني سعيد بن المسيب وابو سلمة بن عبد الرحمن ان ابا هريره رضي الله تعالى عنه قال قام رسول الله صلى الله عليه وسلم حين انزل الله هذه العشرة الاقربين قال يا معشر قريش او قال كلمة نحوها اشتروا انفسكم لا اغني عنكم من الله شيئا يا بني عبد مناف لا اغني عنكم من الله شيئا يا عباس بن عبد المطلب لا اغني عنكم من الله شيئا ويا صفية عمة رسول الله صلى الله عليه وسلم لا اغني عنكم من الله شيئا ويا فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وسلم سليني ما شئت من مالي لا اغني عنكم من الله شيئا. تابع وسوق عني وهب عن يونس عن ابن شهاب النمل الخبأ ما خبأت لا قبل لهم لا طاقة الصرح كل بلاد اتخذ من القوارير والصرح القصر وجماعته سروح. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ولا عرش عظيم سرير كريم حسن الصنعة وغلاء الثمن مسلمين طائعين ردف اقترب جامدة قائمة اوسعني اجعلني. وقال مجاهد رحمه الله تعالى نكروا غيروا وأوتينا العلم يقول سليمان عليه السلام والصرح بركة ماء ضرب عليه سليمان عليه السلام قوارير البسها اياه. القصص يقال إلا وجهه إلا ملكه ويقال إلا ما أريد به وجه الله. وقال مجاهد رحمه الله تعالى فعميت عليهم الأنباء والحجج. باب قوله إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب بن الزهري قال أخبرني سعيد بن المسيب عن أبيه رضي الله تعالى عنه قال لما حضرت أبا طالب الوفاة جاءه رسول الله صلى الله عليه وسلم فوجد عنده أبا جهل وعبد الله بن أبي أمية بن المغيرة فقال أي أبي قل لا إله إلا الله كلمة أحاج لك بها عند الله. فقال أبو جهل وعبد الله بن أبي أمية أترغب عن ملة عبد المطلب؟ فلم يزل رسول الله صلى الله عليه وسلم يعرض عليه ويعيد عليه بتلك المقالة حتى قال أبو طالب آخر ما كلمه على ملة عبد المطلب وأبى يقول لا إله إلا الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والله لا أستغفرن لك ما لم أنه عنك. فأنزل الله ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين. وأنزل الله في أبي طالب فقال لرسول الله صلى الله عليه وسلم إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وللقوة لا ينفعها الأسود من الرجال لا تنور لا تثقل فارغا إلا من ذكر موسى عليه السلام الفريقين الملكين قصيه اتبعي أثره. وقد يكون أن يقص الكلام نحن نقص عليك عن جنوب عن بعد وعن جنابة واحد وعن استناب أيضا نبطش ونبطش يأتمرون يتشاورون العدوان والعداء والتعدي واحد. آنس أبصر الجلد قطعة غليظة من الخشب ليس فيها لهب والشياه فيه لهب والحيات والناس الجان والأفاعي والأسابل بدءا معينا. قال ابن عباس رضي الله تعالى عنه يصدقني وقال غيره سنعينك كلما عززت الشيء فقد جعلت له عددا مقبوحين مهلكين وصلنا بينا وأتممناه يجبى يجلب بطلت أشرت في أمها رسول أم القرى مكة وما حولها تكن تخفي أكننت الشيء أخفيته وكننته خفيته أظهرته وكأن الله مثله. ألم ترى أن الله يسوق الرزق لمن يشاء ويقدر يوسع عليه ويضيق عليه. باب قوله تعالى إن الذي فرض عليك القرآن. حدثنا محمد بن قال أخبرنا يعلى قال حدثنا سفيان عن السوري وعن كلمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما لردك إلى معاد قال إلى مكة على الكبر. قال مجاهد رحمه الله تعالى وكان مستوصلين ضلالة فلا يعلمن الله علم الله ذلك إنما هي بمنزلتي فلا يميز الله كقولي ليميز الله الخبيث أفقال مع أفقال أوزارهم. ألف لام ميم غلبت الروم فلا يربو من أعطى يبتغي أفضل فلا أجر له فيها. قال مجاهد رحمه الله تعالى يكبرون ينعمون فليأنفسهم يمهدون يصوبون المضاجع الوقت والبدر. قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما هل لكم مما ملكت أيمانكم في الآلية وفيكم تخافونهم أن يرثوكم كما يرث بعضكم بعضا يصدعون يتفرقون فاستوى وقال غيره ضعف وضعف لغتان. قال مجاهد رحمه الله تعالى السوء الإساءة جزاء المسيئين. ألف لام ميم غلبت الروم. حدثنا محمد كثير قال حدثنا سفيان قال حدثنا منصور ولا عمش عن عن مسروق قال بينما رجل يحدث في كندة فقال يجيء دخان يوم القيامة فيأخذ بأسماع المنافقين وأبصارهم ويأخذ المؤمن كهيئة الزكام
وفزينا فقيل بن مسعود رضي الله تعالى عنه وكان متكئا فغضب فجلس فقال من علم فليقل ومن لم يعلم فليقل الله اعلم فان من العلم ان يقول بما لا يعلم لا اعلم فان الله قال للنبي صلى الله عليه وسلم قل ما اسالك عليه من اجر وما انا من المتكلفين وان قريشا ابقوا عليه الاسلام فدعا عليهم النبي صلى الله عليه وسلم فقال اللهم اعني عليهم بسبعين كسبع يوسف فاخذتهم سنه حتى هلكوا فيها واكلوا الميته والحجامه ويرى الرجل ما بين السماء والارض كهيئه الدخان فجاء ابو سفيان فقال يا محمد جئت تتامر بصله الرحم وان قومك قد هلكوا فادعوا الله فقرا فارتقب يوم تاتي السماء بدخان مبين الى قوله عائد أفيكشف عنهم عذاب الآخرة إذا جاء ثم عادوا إلى كفرهم فذلك قوله تعالى يوم نبطش البطشة الكبرى يوم بدر ولزاما يوم بدر ألف لام ميم غلبت الروم إلى سيغلبون والروم قد مضى. باب قوله لا تبديل لخلق الله لا تبديل لخلق الله لدين الله خلق الاولين دين والفتنه والاسلام. حدثنا عبد الله قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا يونس بن زوري قال اخبرني ابو سلمة بن عبد الرحمن ان ابا هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من مولود الا يولد على الفطره فابواه يهودانه وينصرانه ويمجسانه كما تنتج البهيمه بهيمه جمعاء هل تحسن فيها من جدعاء ثم يقول فطره الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم. لقمان. باب قوله لا تشرك بالله ان الشرك لظلم عظيم. حدثنا ابو بن سعيد قال حدثنا جرير عن الاعمش بن ابراهيم عن القول عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال لما نزلت هذه الايه الذين امنوا ولم يلبسوا ايمانهم بظلم شق ذلك على اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وقالوا اينا لم يلبس ايمانهم بظلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم انه ليس بذاك الا تسمعوا الى قول لقمان لابنه ان الشرك لظلم عظيم. باب قوله ان الله عنده علم الساعه. حدثني اسحاق عن جرير عن ابي حيان عن ابي سلمة عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يوما بارزا للناس اذا اتاه رجل يمشي فقال يا رسول الله ما الايمان؟ قال الايمان ان تؤمن بالله وملائكته ورسله ولقائه وتؤمن بالبعث الاخر. قال يا رسول الله والاسلام؟ قال الاسلام ان تعبد الله ولا تشرك به شيئا وتقيم الصلاه وتؤتي الزكاه المفروضه وتصوم رمضان. قال يا رسول الله بالاحسان؟ قال الاحسان ان تعبد الله كانك تراه فان لم تكن تراه فانه يراك. قال يا رسول الله متى الساعه؟ قال ما المسؤول عنها بعلم من السائل ولكن ساحدثك عن اشراطها اذا ولدت المراه ربتها فذاك من اشراطها واذا كان الكفار العراة رؤوس الناس فذاك من اشراطها في خمس لا يعلمون الا الله ان الله عنده علم الساعه وينزل الغيث ويعلم ما في الارحام. ثم انصرف رجل فقال ردوا علي فاخذوا يردوا فلم يروا شيئا فقال هذا جبريل عليه السلام جاء ليعلم الناس دينهم. حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني وهب قال حدثني عمر بن محمد بن زيد بن عبد الله بن عمر ان اباه حدثه ان عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم مفتاح الغيب خمس ثم قال ان الله عنده علم الساعه. تنزيل السجدة. وقال مجاهد رحمه الله تعالى مهين ضعيف نطفة الرجل ضللنا هلكنا. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما الجنود التي لا تمطر الا مطرا لا يغني عنها شيئا يهدي يبين. باب قوله فلا تعلوا نفس ما اخفي لهم. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن ابي سناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قال الله تبارك وتعالى عادت لعباد الصالحين ما لا عين رات ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب البشر. قال ابو هريره رضي الله تعالى عنه قال ابو هريره رضي الله تعالى عنه اقرأوا ان شئتم فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة اعين. قال حدثنا سفيان قال حدثنا ابو سناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال الله مثله. قيل لسفيان روايه قال فاي شيء؟ قال ابو معاويه عن الاعمش بن صالح قال ابو هريره رضي الله تعالى عنه قراتي. حدثنا اسحاق بن مسعود قال حدثنا ابو سامة عن الاعمش قال حدثنا ابو صالح عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم يقول الله اعدت لعبادي الصالحين ما لا عين رات ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. زخرا من ملء ما اطلعتم عليه. ثم قرأ فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة اعين جزاء بما كانوا يعملون. الاحزاب. قال مجاهد رحمه الله تعالى صياصي قصوره. حدثني ابراهيم بن منذر قال حدثنا ابو بن فليح قال حدثنا ابي عن هلال بن علي عن عبد الرحمن بن ابي عمرة عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من مؤمن الا وانا اولى الناس به في الدنيا والاخره يقرأ ان شئتم النبي اولى بالمؤمنين من انفسهم. فإما المؤمن ترك مالا فليرثه عصبته من كانوا فإن ترك دينا أو ضياعا فليأتني وأنا مولاه. باب قوله ادعوهم لآبائهم. حدثنا معلم قال حدثنا عبد العزيز بن المختار قال حدثنا مسلم قال حدثني سالم عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه أن زيد بن حارثة رضي الله تعالى عنه مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم. زيد بن حارثة رضي الله تعالى عنه صلى الله عليه وسلم अपना बेटा बना लिया था इस वजह से जैद बन मोहम्मद कहा जाता था. जी أنا زيد بن حارثة رضي الله تعالى عنه مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم ما كنا ندعو إلى زيد بن محمد حتى نزل القرآن ادعوا لآبائهم وأقسطوا عند الله. باب قوله
فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا نحبه عهده أقطارها جوانبها الفتنة لا أعطوها. حدثني محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثني أبي عن سمامة عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال نرى هذه الآية نزلت في أنس بن النضر من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني خالد بن زيد بن ثابت أن زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه قال لما نسخنا الصحف في المصاحف فقمت آية من سورة الأحزاب كنت أسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأها لم أجدها مع أحد إلا مع خزيمة الأنصاري رضي الله تعالى عنه الذي جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم شهادته شهادة رجلين من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. باب قوله قل لأزواجك إن كنتن تريدن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. التبرج أن تخرج محاسنها سنة الله استناها جعلها. حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب عن الزهري قال اخبرني ابو سلمة بن عبد الرحمن ان عائشه رضي الله تعالى عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم اخبرته ان رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء حين امر الله ان يخير ازواجه فبدا برسول الله صلى الله عليه وسلم فقال اني ذاكر لك امرا فلا عليك ان تستعجلي حتى تستعملي ابويك وقد علم ان ابوي لم يكونا يامراني بفراقه. قالت ثم قال ان الله قال يا ايها النبي قل لازواجك الى تمام الايتين فقلت له ففي اي هذا استعمل ابوي فاني اريد الله ورسوله والدار الاخره. باب قوله وان كنتن تريدن الله ورسوله والدار الاخره فان الله اعد للمحسنات منكن اجرا عظيما. وقال قتاده واذكرن ما يتلى في بيوتكن من ايات الله القران والسنه والحكمه. وقال ليس حدثني يوسف بن شهاب قال اخبرني ابو سلمة بن عبد الرحمن ان عائشه رضي الله تعالى عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت لما امر رسول الله صلى الله عليه وسلم بتخيير ازواجه بدا به فقال اني ذاكر لك امرا فلا عليك الا تعجلي حتى تستعملي ابويك. قالت وقد علم ان ابوي لم يكونا يامراني بفراقي. قالت ثم قال ان الله قال يا ايها النبي قل لازواجك ان كنتن تريدن الحياه الدنيا وزينتها الى اجرا عظيما. قال فقلت ففي اي هذا استعمل ابوي فاني اريد الله ورسوله والدار الاخره. قالت ثم فعل ازواج النبي صلى الله عليه وسلم مثل ما فعلت. تابعه موسى بن عيان عن معمر عن الزهري قال اخبرني ابو سلمة وقال عبد الرزاق وسفيان المعمري عن معمر عن الزهري عن عائشه رضي الله تعالى عنها. باب قوله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله احق ان تخشى. حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال حدثنا معل بن منصور عن حماد بن زيد قال حدثنا سعيد عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه ان هذه الايه وتخفي في نفسك ما الله مبديه نزلت في شان زينب ابنه جحش وزيد بن حارثه رضي الله تعالى عنهما. باب قوله ترجي من تشاء منهن وتخفي اليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عدت فلا جناح عليك. قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ترجي تؤخر ارجيه اخره. حدثنا زكريا بن يحيى قال حدثنا ابو سلمة قال هشام حدثنا ابي عن ابيه عن عائشه رضي الله تعالى عنها قالت كنت اغار على اللاتي وهبنا انفسهن لرسول الله صلى الله عليه وسلم واقول औरतें आती थी और कहती थी कि मैंने आपको अपना नाम सुबूत कर दिया हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह كنت أغار على اللاتي وهبنا أنفسهن لرسول الله صلى الله عليه وسلم وأقول أتهب المرأة نفسها فلما أنزل الله تعالى ترجي ما تشاء منهن وتخفي ما تشاء ومن ابتغيت ممن عدلت فلا جناح عليك. قلت ما أرى ربك إلا يسارع في هواك. حدثنا حبان بن موسى قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا عاصم الاخبر ومعاذة عن عائشه رضي الله تعالى عنها ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يستعجل في يوم المرأة منا بعد ان انزلت هذه الايه ترجي ما تشاء منهن وتخفي اليك ما تشاء ومن ابتغيت ممن عدلت فلا جناح عليك. فقلت لها ما كنت تقولين؟ قال كنت اقول له ان كان ذاك الي فاني لا اريد يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ان اؤثر عليك احدا. تابعه عباد بن عباس سمع عاصما. باب قوله لا تدخلوا بيوت النبي الا يؤذن لكم الى طعام غير ناظرين اناء ولكن اذا دعيتم فادخلوا فاذا طعمتم فانتشروا ولا مستانسين بحديث ان ذلك كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق. واذا سالتموهن متاعا فاسالوهن من وراء حجاب ذلك اكبر لقلوبكم وقلوبهن وما كان الله ان تؤذوا رسول الله ولا ان تنكحوا ازواجه من بعده ابدا ان ذلك كان عند الله عظيما. يقال اناء ادراكه أنا يعني أنادا لعل الساعة تكون قريبة إذا وصلت صفة المؤنث قلت قريبة وإذا جعلته ظرفا وبدلا ولم تجد الصفة لجعلها من المؤنث وكذلك لفظها في الواحد والاثنين والجمع للذكر والأنثى. حدثنا مسدد عن يحيى عن حميد عن انس رضي الله تعالى عنه قال قال عمر رضي الله تعالى عنه يا رسول الله يدخل عليك البر والفاجر فلو امرت امهات المؤمنين بالحجاب فانزل الله ايه الحجاب. حدثنا محمد بن عبد الله الرقاشي قال حدثنا معتمر بن سليمان سمعت ابي يقول حدثنا ابو مجلس عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال لما تزوج رسول الله صلى الله عليه وسلم زينب ابنه جحش دعا القوم فطعموا ثم جلسوا يتحدثون واذا هو كانه يتهيأ للقيام فلم يقوموا فلما راى ذلك قام فلما قام من قام وقعد 3 نفر فجاء النبي صلى الله عليه وسلم ليدخل فاذا القوم جلوس ثم انهم قاموا فانطلقت فجئت فاخبرت النبي صلى الله عليه وسلم انه قد انطلقوا فلا حتى دخل فذهبت ادخل فالقى الحجاب بيني وبينه
فأنزل الله يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي الآية. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن ايوب عن ابي قلابه قال انس بن مالك رضي الله تعالى عنه انا اعلم الناس بهذه الايه ايه الحجاب لما وجد زينب الى النبي صلى الله عليه وسلم كانت معه في البيت صنعت عمل ودعا القوم فقعدوا يتحدثون فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يخرج ثم يرجع وهم قعود يتحدثون فأنزل الله تعالى يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي لا يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه إلى قوله من وراء الحجاب فضرب الحجاب وقام القول. حدثنا أبو عمرو قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد الله بن مسيب عن أنس رضي الله تعالى عنه قال بني على النبي صلى الله عليه وسلم بزينب وابنة جحش بخبز ولحم فرسلت على الطعام داعيا فيجيء قوم فيأكلون ويأكلون ثم يجيء قوم فيأكلون ويأكلون. और मुझे कहा कि जाओ वहाँ और जो भी है उसको और तुम्हें वलीमा की दावत दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ पहुँच जाओ। तो मैं इस तरीके से लोगों को कहता रहा और लोग भी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में पहुँचते गए। فدعوت حتى ما أجد أحدا أدعوه فقلت يا نبي الله ما أجد أحدا أدعوه قال يفوت طعامكم وبقي 3 ذرات يتحدثون في البيت فخرج النبي صلى الله عليه وسلم فانطلق إلى حضرة عائشة رضي الله تعالى عنها فقال السلام عليكم أهل البيت ورحمة الله فقالت وعليك ورحمة الله كيف وجدت أهلك بارك الله لك فتقر حجر نسائي كلهن يقول لهن كما يقول لعائشة رضي الله تعالى عنها ويقول له كما قالت عائشة رضي الله تعالى عنها ثم رجع النبي صلى الله عليه وسلم فإذا 3 ذرات في البيت يتحدثون فكان النبي صلى الله عليه وسلم شديد الحياء فقال منطلقا نحو حجرة عائشة رضي الله تعالى عنها فما أدري أخبرته أو أخبر أن القوم خرجوا فرجع حتى إذا وضع رجله في أسقفة باب دهليز پر إذا وضع رجله في أسقفة الباب داخلة وأخرى خارجة أخذ ستر بيني وبينه ووجدت آيات الكتاب. حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا عبد الله بن بكر السامي قال حدثنا حميد بن أنس رضي الله تعالى عنه قال أولم رسول الله صلى الله عليه وسلم حين بنى زينب ابنة جحش رضي الله تعالى عنها فأشبه الناس قوتا ولحما ثم خرج إلى حجر أمهات المؤمنين كما كان يصنع سبيحة بنائه فيسلم علينا ويدعو لهن ويسلمن عليه ويدعون له فلما رجع إلى بيته رأى رجلين جرى بهما الحديد فلما رأى رجع عن بيته فلما رأى رجلان نبي الله صلى الله عليه وسلم رجع عن بيته وصبا مسرعين فما أدري أنا أخبرت بخروجهما المخبرة فرجع حتى دخل البيت وأخذ ستر بيني وبينه ووجدت آية الكتاب وقال ابن أبي مريم أخبرنا يحيى قال حدثني حميد بن سميع رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم حدثنا زكريا بن يحيى قال حدثنا أبو سامة بن هشام بن أبي عائشة رضي الله تعالى عنها قالت خرج سودة رضي الله تعالى عنها بعدما ضرب الحجاب لحاجتها وكانت امرأة جسيمة لا تخفى على من يعرفها فرأى عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه فقال يا سودة أمام الله ما تخفين علينا فانظري كيف تخرجين قالت فانكفعت راجعة ورسول الله صلى الله عليه وسلم في بيتي وإنه ليتعشى وفي يدي عرض فدخلت فقالت يا رسول الله إني خرجت لبعض حاجتي فقال لي عمر كذا وكذا قال فأوحى الله إليه ثم رفع عنه وإن العرق في يدي ما وضعه فقال إنه قد أذن لكن أن تخرجن لحاجتكن. باب قوله إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله تعالى بكل شيء عليما لا جناح علينا في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا. حدثنا أبو اليماني قال أخبرنا شعيب بن الزهري قال حدثني عروة بن الزبير أن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت استأذن علي أفلح أخو أبي القعيس أبو القعيس أبي بعدما أنزل الحجاب فقلت لا أذن له حتى أستأذن فيه النبي صلى الله عليه وسلم فإن أخاه أبا القعيس ليس هو أرضعني ولكن أرضعتني امرأة أبي القعيس فدخل عليه النبي صلى الله عليه وسلم فقلت له يا رسول الله إن أخا أبي القعيس استأذن فأبيت أن آذن حتى أستأذنك فقال النبي صلى الله عليه وسلم وما يمنعك أن تأذنين عمك قلت يا رسول الله إن الرجل ليس هو أرضعني ولكن أرضعتني امرأة أبي القعيس فقال إذني له فإنه عمك ضربت يمينك قال عروة فلذلك كانت عائشة رضي الله تعالى عنها تقول حرموا من الرضاعة ما تحرمون من النسب. باب قوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قال أبو العالية صلاة الله وسلامه عليه صلاة الله ثناؤه عليه عند الملائكة. الله تعالى को सना दुरूद कहते हैं यानी सना कहते हैं. وصلاة الملائكة الدعاء. قال ابن عباس رضي الله تعالى عنه يصلون يبركون لنغرينك لنسلطنك. حدثني سعيد بن يحيى قال حدثني أبي قال حدثنا مسلم عن الحكم عن ابن أبي ليلى عن كعب بن عجرة رضي الله تعالى عنه قيل يا رسول الله أما السلام عليك فقد عرفناه فكيف الصلاة؟ قال قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على
آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثني ابن الهادي عن عبد الله بن خباب عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال قلنا يا رسول الله هذا التسليم فكيف نصلي عليه؟ قال قولوا اللهم صل على محمد عبدك ورسولك كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم. وقال أبو صالح بن ليس على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم. حدثنا إبراهيم بن حمزة قال كما باركت على آل إبراهيم. حدثنا إبراهيم بن حمزة قال حدثنا أبي حازم والدراوردي عن يزيد وقال كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم. لا تكونوا كالذين عادوا موسى عليه السلام. حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا روح بن مبارك قال حدثنا عوف عن الحسن ومحمد وخلاس عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن موسى عليه السلام كان حيا وذلك قوله تعالى يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين عادوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. 7 يقال معاجزين مسابقين بموجزين بفائدين معاجزين مغالبين سبقوا فاتوا لا يوجزون لا يفوتون يسبقون يوجدون قوله بموجدين بفائدين ومعنى معاجز مغالب يريد كل واحد منهما أن يثير عكس صاحبه معشار 20 الوكول الثمر بعيد وبعيد واحد. وقال مجاهد لا يعزو لا يغيب العلم السد ماء أحمد أرسله في السد فشقه وهدمه وحفر الوادي فارتفعتا عن الجنبتين وغاب عنهما الماء فيبستا ولم يكن الماء الاحمر من السد ولكن كان عذابا ارسله الله عليه من حيث شاء. وقال عمرو بن شرحبيل العلم المسنات بلحن اهل اليمن. وقال غيره العلم الوادي السابقات الدروب. وقال مجاهد رحمه الله تعالى نجازي معاقب أعيدكم بواحدة بطاعة الله مثنى وفرادى واحدة واثنين التناوش الرد من الآخرة إلى الدنيا وبين ما يشتهون من مال أو ولد أو زهرة بأشياعهم بأمثاله. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنه كالجواب كالأفيوة من الأرض والخمط الأراك والأصل الطرفاء العلم الشديد. باب قوله فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو قال سمعت إكرمة يقول سمعت أبا هريرة رضي الله تعالى عنه يقول إن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال إذا قضى الله الأمر في السماء ضربت الملائكة بأجنحتها خزعانا لقوله كأنه سلسلة على صفوان خدعانا لقوله كأنه سلسلة على صفوان. فإذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا للذي قال الحق وهو العلي الكبير فيسمعها مسترق السبيل ومسترق السبيل هكذا بعضهم فوق بعض. وصف سفيان بكفه فعرف وودد بين أصابعه فيسمع الكلمة فيلقيها إلى من تحته ثم يلقيها الآخر إلى من تحته حتى يلقيها على لسان السعيد بالكاهن فربما أدرك الشهاب قبل أن يلقيها وربما ألقاها قبل أن يدركه فيكذب معها 100 كلمة فيقال أليس قد قال لنا يوم كذا وكذا كذا وكذا فيصدق بتلك الكلمة التي من السماء. باب قوله إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا محمد بن حازم قال حدثنا الأعمش عن ابن ميمونة عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال سعيد النبي صلى الله عليه وسلم الصباح ذات يوم فقال يا صباحا فاجتمعت إليه قريش قالوا ما لك قال أرأيتم لو أخبرتكم أن العدو يسبحكم أو يمسيكم أما كنتم सुबह के वक्त तुम्हारे पर हमला करे या शाम के वक्त हमला करे एक लश्कर है जो मैं देख रहा हूँ तुम्हारे पर हमला करने वाला है أما كنتم تصدقوني قالوا بلى قال فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد. فقال أبو لهب تبت لك لهذا جمعتنا فأنزل الله تبت يدا أبي لهب. الملائكة قال مجاهد رحمه الله تعالى القطمير لفافة النواة مثقلة وقال غير الحرور بالنهار مع الشمس. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنه الحرور بالليل والسموم بالنهار وغرابيب أشد سواد الغربيب الشديد السواد. سورة ياسين. وقال مجاهد رحمه الله تعالى فعزلنا شددنا يا حسرة على العباد كان حسرة عليهم استهزئوهم بالرسل أن تدرك القمر لا يستر ذوق أحدهما ذوق الآخر ولا ينبغي لهما ذلك سابق النهار يتطالبان حثيثين نسلب نخرج أحدهما من الآخر ويأتي كل واحد منهما من مثله من الأنعام فاكهة معجب جند محضر عند الحساب. ويذكر عن كلمة المشحون الموقر. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنه طائركم مصائبكم ينسلون يخرجون مرقدنا مخرجنا أحصيناه وحفظناه مكانتهم ومكان واحد. باب قوله والشرط الذي يفتقر الى ذلك تقدير العزيز العليم. حدثنا ابو نعيم قال حدثنا الأعمش بن ابراهيم التيمي عن ابي بكر رضي الله تعالى عنه قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد عند غروب الشمس فقال يا ابا بكر اتدري اين تغرب الشمس؟ قلت الله
رسول الله قال فإنها تذهب حتى تسجد تحت العرش فذلك قوله تعالى والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. حدثنا الحميدي قال حدثنا وكيع قال حدثنا عامش بن ابراهيم التيمي عن ابي ذر رضي الله عنه قال سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن قوله تعالى والشمس تجري لمستقر لها قال مستقرها تحت العرش. والصافات وقال ابن عيد رحمه الله تعالى ويقذفون بالغيب من مكان بعيد من كل مكان ويقذفون من كل جانب يرمون واصف دائم لازم تعطوننا عن اليمين يعني الحق الكفار تقولوا للشيطان قول وجمع بطن يوسفون لا تذهب وقولوا قريب شيطان يهرعون كهيئة الهرولة يزفون النسلان في المشي وبين الجنة سواء قال كفار قريش الملائكة بنات الله وأمهاتهم بنات صلوات الجن وقال الله تعالى ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون ستحضر للحساب وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنه لنحن الصافون الملائكة صراط الجحيم سواء الجحيم ووسط الجحيم لشوبا يخلط طعامه ويساق بالحميم مذكورة مطرودة بيت مكنون اللؤلؤ المكنون وطلبنا عليه في الآخرين يذكر بخير يستصرخون يسخرون بعد الرب. باب قوله وإن يونس من المرسلين. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جابر بن الأعمش عن أبي وائل بن عبد الله رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ينبغي لعبد أن يكون خيرا من ابن متى. حدثني ابراهيم بن قال حدثنا محمد بن فليح قال حدثني ابي عن هلال بن علي من بني عامر بن لؤي عن عطاء بن يسار عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قال انا خير من يونس بن متى فقد كذب. صاد حدثني محمد بن بشار قال حدثنا مسلم قال حدثنا شعبة بن عن العوام قال سألت مجاهدا عن السجدة في صاد قال سئل ابن عباس رضي الله تعالى عنه فقال أولئك الذين هدى الله فبهداهم مقتدي وكان ابن عباس رضي الله تعالى عنه يسلو فيها. حدثني محمد بن عبد الله قال حدثنا محمد بن عبيد الطرافسي عن العوام قال سألت مجاهدا عن سجدة صاد فقال سألت ابن عباس من أين سجدت فقال أو ما تقرأ ومن ذريته داود وسليمان أولئك الذين هدى الله فبهداهم مقتدي فكان داود عليه السلام ممن أمر نبيه صلى الله عليه وسلم أن يقتدي به فسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم وجاب عديم القط الصحيفة وهو هاهنا صحيفة الحسنات. وقال ابن رحمه الله تعالى في عزة المعازين الملة الآخرة ملة قريش الاختلاف الكذب الأسباب طرق السماء في أبوابها جند ما هنالك معزوم يعني قريش أولئك الأحزاب القرون الماضية فواق رجوع قتنا عذابنا اتخذنا سخرية أحطنا بهم أطراب أمثال. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنه الأيد والقوة في العبادة الأبصار البصر في أمر الله حب الخير عن ذكر ربي من ذكري رفيق بصر يمسو أعراف الخير وعراقبها الأصوات الوثاق. باب قولي هب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال حدثنا روح ومحمد بن جعفر بن شعبة محمد بن زياد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن عفريت من الجن تفلت علي البارحة أو كلمة نحوها ليقطع علي الصلاة فأمكنني الله منه وأردت أن أربطه إلى صالح من سوال المسجد حتى تصبحوا وتنظروا إليه كلكم فذكرت قول أخي سليمان عليه السلام رب هب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي قال نوح فرده خاسيا. باب قولي وما انا من المتكلفين. حدثنا قتيبة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن ابي سعيد مسروق قال دخلنا على عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال يا ايها الناس من علم شيئا فليقل به ومن لم يعلم فليقل الله اعلم فان من العلم ان يقول لما لا يعلم الله اعلم. قال الله للنبي صلى الله عليه وسلم وما اسالك عليه من اجر وما انا من المتكلفين وساحدثكم عن الدخان ان رسول الله صلى الله عليه وسلم دعا قريشا الى الاسلام فابطأوا عليه فقال اللهم اعني عليه ب70 كسبع يوسف فغلطهم صلاة فحست كل شيء حتى أكلوا الميتة والجلود حتى جعل الرجل يرى بينه وبين السماء دخانا من الجوع. قال الله فارتقوا يوم تأتي السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم. قال فدعوا ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون أن له الذكر وقد جاء رسول مبين ثم تولوا عنه وقالوا معلم ممنون إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون ويكشف العذاب يوم القيامة. قال فكشف ثم عادوا في كفرهم فأخذهم الله يوم بدر. قال الله تعالى يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. الزمر. وقال مجاهد رحمه الله تعالى يتقي بوجهه يجر على وجهه في النار وهو قوله تعالى أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا ذي وجه نفس. ورجلا سلما لرجل مثل لآلهتهم الباطل والإله الحق ويخوفون بك الذين من دون بالأوثان خولناهم أعطينا الذي جاء بالصدق القرآن وصدق به المؤمن يجيء يوم القيامة يقول هذا الذي أعطيتني عملت بما فيه متشاكسون الشاكس العسل لا يرضى بالإنصاف. ورجلا سلما ويقال سالما صالحا اشمأزت نفرت بمفادة من الفور حافين أطافوا به مطيفين به
حفافيه بجوانبه متشابها ليس من الاشتباه ولكن يشبه بعضه بعضا في التصديق. باب القول يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحيم. حدثني ابراهيم موسى قال اخبرنا هشام بن يوسف عن ابن جرير اخبره قال يا علا ان سعيد بن جبير اخبره عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ان ناسا من اهل الشرك كانوا قد قتلوا واكثروا وزنوا فاتوا محمد صلى الله عليه وسلم فقالوا ان الذي تقول وتدعو اليه لحسن لو تخبرنا ان لما علينا كفاره فنزل والذين لا يدعون مع الله الا ان اخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله الا بالحق ولا يزنون ونزل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله. باب قوله وما قدر الله حق قدره. حدثنا ادم قال حدثنا شيبان عن مسعود بن ابراهيم عن ابي ذر عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال جاء حبر من الاحبار الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا محمد صلى الله عليه وسلم انا نجد ان الله يجعل السماوات على اسماعيل والارضين على اسماعيل والشجر على اسماعيل والماء على اسماعيل والثرى على اسماعيل وسائر الخلائق على اسماعيل فيقول انا الملك فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بلغنا والده تصديقا لقول الحبار. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وما قدر الله حق قدره. باب قوله والارض جميعا قبضته يوم القيامه والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. حدثنا سعيد بن فيل قال حدثني ليس قال حدثني عبد الرحمن بن خالد بن مسافر عن ابن شهاب عن ابي سلمه ان ابا هريره رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يقبض الله الارض وياتي السماوات بيمينه ثم يقول انا الملك واين ملوك الارض. باب قوله ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الارض الا ما شاء الله ثم نفخ في اخرى فاذا القيام ينظرون. حدثني الحسن قال حدثنا اسماعيل بن خليل قال اخبرنا عبد الرحيم عن زكريا بن ابي سعيد عن عامر عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اني اول من يرفع راسه بعد النفخه الاخره فاذا انا بموسى عليه السلام متعلق بالعرش فلا ادري اكذلك كان بعد النفخه. حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا ابي قال حدثنا الاعمش قال سمعت ابا صالح قال سمعت ابا هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال بين النفختين 40 قال يا ابا هريره 40 يوما قال ابيت قال 40 سنه قال ابيت قال 40 شهرا قال ابيت ويبلغ كل شيء من الانسان الا عجب ذنبه فيه يركب الخلق المؤمن. قال ابن رحمه الله تعالى حاميم مجاز اوائل السور ويقال بل هو اسم بقول شريح بن ابي اوفى الامسي يذكرني حاميم والركع شاجر فهلا تلا حاميم قبل التقدم. القول التفضل داخل خافعين. وقال مجاهد رحمه الله تعالى الى النجوى الايمان ليس له دعوة يعني الوثن يسرون يوقد بهم النار تمرحون تبطلون. وكان العلاء بن زياد يذكر النار فقال رجل لم تقلد الناس قال وانا امضي وان اقلد الناس والله يقول يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله ويقول وانا المسافرين واصحاب المسرفين واصحاب النار ولكنكم تحبون ان تبشروا بالجنه على مساوي اعمالكم وانما بعث الله محمد صلى الله عليه وسلم مبشرا بالجنه لمن اتاه ومنذرا بالنار من عصاه. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا اوزاعي قال حدثني يحيى بن ابي كثير قال حدثني محمد بن ابراهيم التيمي قال حدثني عروه بن الزبير قال قلت لعبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه اخبرني باشد ما صنع المشركون برسول الله صلى الله عليه وسلم قال بين رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في فناء الكعبه اذا قال عقبه بن ابي معيط فاخذ بمنكب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولوى ثوبه في عنقه فخلقه خلقا شديدا فاقبل ابو بكر رضي الله تعالى عنه فاخذ بمنكبه ورفع رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال اتقتلون رجلا ليقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم حميم الصدى. وقال طاووس عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ائتياكم عاقلا قالت اعطينا. وقال المنهال عن سعيد قال رجل ابن عباس رضي الله تعالى عنهما اني اجد في القران اشياء تختلف عليها قال فلا انساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون واقبل بعضهم على بعض يتساءلون ولا يكتمون الله حديث ربنا ما كنا مشركين. فقد كتبوا في هذه الايه وقال والسماء بناها الى قوله دعاها فذكر خلق السماء وقبل خلق الارض ثم قال أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين إلى طائعين فذكر في هذه خلق الأرض قبل السماء وقال وكان الله غفورا رحيما عزيزا حكيما سميعا بصيرا فكأنه كان ثم مضى فقال فلا أنساب بينهم في النفخة الأولى ثم ينفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا ما شاء الله فلا أنساب عند ذلك ولا يتساءلون. ثم في النفخة الآخرة أقبل بعضهم على بعض يتساءلون وما قالوا ما كنا مشركين ولا يكتمون الله فإن الله يغفر لأهل الإخلاص ذنوبهم. وقال المشركون تعالوا نقول لم نكن مشركين فختم على أفواههم فتنطق أيديهم فعند ذلك عرف أن الله لا يكتم حديثا وعنده يود الذين كفروا الآية. وخلق الأرض في يومين ثم خلق السماء ثم استوى إلى السماء فسواهن في يومين آخرين ثم دعا الأرض ودحيها أن أخرج من الماء والمرعى وخلق الجبال والجمال والأعكام وبينهما في يومين آخرين فذلك قوله دعاها وقوله خلق الأرض في يومين وجعلت الأرض وما فيها من شيء في 4 أيام وخلق السماوات في يومين.
وكان الله غفورا رحيما سمى نفسه ذلك وذلك قوله اي لم يزل كذلك فان الله لم يرد شيئا الا اصابه الذي اراد فلا يختلف عليك القران فان كلا من عند الله. وقال مجاهد رحمه الله تعالى ممنون محسوب اقواتها ارزاقها في كل سماء امرها مما ولد به نحساد مشائخ وقيضنا له قرانا تتنزل عليهم الملائكه عند الموت اهتزت بالنبات وربت ارتفعت. وقال غيره من اكمامها حين تتلو ليقولن هذا لي اي بعملي انا محقوق بهذا سواء للسائل قدرها سواء فهديناهم دللناهم على الخير والشر كقوله وهديناهم النجدين وكقوله وهديناهم السبيل والهدى الذي هو الارشاد بمنزله اصعدناه. من ذلك قالوا اولئك الذين هدى الله فيهداهم المقتدين يوزعون يكفون. من اكمامها قشر الكفار الكم ولي حميم القريب مما حيث حاس هذا من يد ومريد واحد اي امتراء. وقال ابو زيد رحمه الله تعالى ايمان ما شبه الوعيد. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنه الذي يحصل الصبر عند الغضب والعفو عند الاساءه فاذا فعلوا عصمهم الله وخضع لهم عدوهم كانه ولي حميد. باب قوله وما كنتم تستطيعون ان يشفع عليكم سمعكم ولا ابصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم ان الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. حدثنا السعود بن محمد قال حدثنا يزيد بن زهير عن ابن القاسم المنصوري عن مجاهد عن ابي معمر عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه وما كنتم تستطيعون ان يشفع عليكم سمعكم الايه. قال كان رجلان من قريش وخدر لهما من سقيف او قال رجلان من سقيف وخدر لهما من قريش في بيته فقال بعضهم لبعض اترون ان الله يسمع حديثنا؟ قال بعضهم يسمع بعضه وقال بعضهم لئن كان يسمع بعضه لقد يسمع كله. وانزلت وما كنتم تستطيعون ان يشفع عليكم سمعكم ولا ابصاركم الايه. باب قولي ذلك ظنكم الايه. حدثنا حميد قال حدثنا سفيان قال حدثنا منصور عن مجاهد عن ابي معمر عن عبد الله رضي الله تعالى قال اجتمع عند البيت قرشيان وثقفي. قرشي يعني وثقفي او قال ثقفي يعني وقرشي كثيرة شحم بطونهم قليلة فقه قلوبهم. فقال أترون أن الله يسمع ما نقول؟ قال الآخر يسمع إن يسمع إن دعانا ولا يسمع إن أخفينا. وقال الآخر إن كان يسمع إذا دعانا فإنه يسمع إذا أخفينا. فأنزل الله وما كنتم تستطيعون ان يشفع عليكم سمعكم ولا ابصاركم الايه. وكان سفيان يحدثنا بهذا فيقول حدثنا منصور او ابن جريج او ابن ابي نجيب او حميد احد او اثنان منهم ثم ثبت على منصور وترك ذلك مرارا غير واحدا. باب قولي فليسلوا فالنار وسوى لهم وان يستعجلوا فما من المعتدين. حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى قال حدثنا سفيان الثوري قال حدثني منصور المجاهد عن ابي معمر عن عبد الله رضي الله تعالى عنه بنحوه حاميم عين سين قال ويذكر عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قيمه لا ترد روحا من امرنا القران. وقال مجاهد رحمه الله تعالى يدعوكم فيه نسل بعد نسل لا حدث بيننا لا خصومه ظرف خفي ذليل. وقال غيره فإننا الرواكد على ذلك يتحركنا ولا يجرينا في البحر شرعوا ابتدعوا. باب قولي الا الموده في القربى. حدثنا ابن بشر قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة بن عبد الملك بن ميسرة سمعت طاووس عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه انه سئل عن قولي الا الموده في القربى فقال سعيد بن جبير قل ما اهل محمد صلى الله عليه وسلم. فقال ابن عباس رضي الله تعالى عنه عجبت ان النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن بكر من قريش الا كان له فيهم قرابه فقال الا ان تسلم ما بيني وبينكم من القرابه. حامم الزخرف. وقال مجاهد رحمه الله تعالى على أمة الإمام وقيله يا ربي تفسيره أيحسبون أننا لا نسمع صدقهم ونجواهم ولا نسمع قيلهم. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ولولا يكون الناس أمة واحدة لولا أن أجعل الناس كلهم كفارا لجعلت لبيوت الكفار سقفا من فضة ومعارج من فضة وهي درج وسرور فضة مقيلين مطيقين آسفون أسخطون يعشو يعمى. وقال مجاهد رحمه الله تعالى أفنضرب عنكم الذكرى أي تكذبون بالقرآن ثم لا تعاقبون عليه ومضى مثل الاولين سنه الاولين. مقرنين يعني الابل والخيل والبغال والحمير ينشأ في الحليه الجواري جعلتموهن للرحمن ولدا فكيف تحكمون لو شاء الرحمن ما عبدناهم يعمون الاوثان لقول الله تعالى ما لهم بذلك من علم الاوثان انهم لا يعلمون في عقبه ولده مقترنين يمشون معا. سلفا قوم فرعون سلفا لكفار امه محمد صلى الله عليه وسلم ومثلا عبرة يزجون مبرمون مجمعون أول العابدين أول المؤمنين إنني بريء مما تعبدون. العرب تقول نحن تلك البراء والخلاء والوعيد والاثنان والجميع من المذكر والمؤنث يقال فيه براء لأنه مظنون ولو قال بريء لقيل في الاثنين بريئان وفي الجميع بريء. وقال عبد الله رضي الله تعالى عنه إنني بريء بالياء والزخرف الذهب ملائكة يخلف بعضهم بعضا.
باب قوله ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك. حدثنا حجاج بن حرب قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عمرو عن عطاء بن صفوان بن يعلى النبي رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ على المنبر ونادوا يا مالك ليقضي علينا ربك. وقال قتادة مثل للآخرين عدة وقال غيره مقرنين ثابتين يقال فلان مقرن لفلان ثابت له والاكواب الاباريق التي لا خراطيم لها اول العابدين اي ما كان افان اول العارفين وهو لغتان رجل عابد وعبد. وقال عبد الله رضي الله عنه وقال الرسول يا ربي ويقال اول العابدين الجاحدين من عبد يعبد. وقال قتادة في الكتاب جملة الكتاب اصل الكتاب افنضرب عنكم فكرة سبحان كنتم قوم مسلمين مشركين والله لو ان هذا القران رفيع حيث ردوا اوائل هذه الامه لهلكوا فأهلكنا أشد منهم بشرا والله مثل الأولين عقوبة الأولين جزءا عدلا. الدخان. وقال ابن جرير رحمه الله تعالى رهوا طريقا يابس على العالمين على من بين ظهريه فاعتلوا ادفعوا وسويناهم في حور العين أنكحناهم حورا عينا يحار فيها الطرف ترجمون القتل رهوا ساكنا. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما كالمهل اسود كمهل الزيت. وقال وغيره تبع ملوك اليمن كل واحد منهم يسمى تبعا لانه يتبع صاحبه والظل يسمى تبعا لانه يتبع الشمس. باب فارتقوا يوم تحت اسمه بخاري مبين. وقال قتادة فارتقوا حدثنا عبد الله بن ابي حدثنا عن اعمش المسلمين المسروق عن عبد الله رضي الله عنه قال ولا خمس الدخان والروم والقمر والوشد واللزام. باب قوله يخشى الناس هذا عذاب أليم. حدثنا يحيى قال حدثنا معاوية بن أبي المسلمين المسروقين قال عبد الله رضي الله تعالى عنه إنما كان هذا لأن قريشا لما استعصوا على النبي صلى الله عليه وسلم دعا عليهم بسنين كسنين يوسف فأصابهم قاتل وجهد حتى أكلوا الحجاب فجعل الرجل ينظر إلى السماء فيرى ما بينه وبينها كهيئة الدخان من الجهد فأنزل الله تعالى فارتقوا يوم تأتي السماء بدخان مبين يخشى الناس هذا عذاب أليم. قال فأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقيل يا رسول الله استسقي الله لمضر فإنها قد هلكت. قال لمضر إنك لجريء فاستسقى فسقوا فنزل انك معيد فلما اصابتهم الرفاهيه عادوا الى رحالهم ان اصابتهم الرفاهيه فانزل الله تعالى يوم نبطش البطشه الكبرى انا منتقمون قال يعني يوم بدر. باب قوله ربنا اشف عنا العذاب انا مؤمنون. حدثنا يحيى قال حدثنا مكتوب عن اعمش بن سبحان مسلوقين قال دخلت على عبد الله رضي الله تعالى عنه فقال ان من العلم ان تقول لما لا تعلم والله اعلم ان الله قال للنبي صلى الله عليه وسلم قل ما اسلم عليه من اجر وما انا من المتكلفين. ان قريش لما غلبوا النبي صلى الله عليه وسلم واستعصوا عليه قال اللهم اعني عليهم بسبعين كسبع يوسف فاخذتهم سنه اكلوا فيها العداء والميتة من الجهد حتى جعل احدهم يرى ما بينه وبين السماء كهيئة الدخان من الجوع. قال ربنا اكشف عنا العذاب انا مؤمنون فقيل له ان كشفنا عنهم اعادوا فدعا ربهم فكشف عنهم فاعادوا فانتقم الله منهم يوم بدر فذلك قوله تعالى يوم ياتي السماء بدخان مبين الى قوله جل ذكره انا منتقمون. باب قوله ان له ذكر وقد جاء رسول مبين الذكر والذكرى واحد. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا جرير بن حازم عن اعمش بن زحاء المسروق قال دخلت على عبد الله رضي الله تعالى عنه ثم قال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم لما دعا قريشا كذبوا واستعصوا عليه فقال اللهم اعني عليهم بسبعين كسبع يوسف فاصابتهم صلاه حسب كل شيء حتى كانوا ياكلون الميت فكان يقوم احدهم فكان يرى بينه وبين السماء مثل الدخان من الجهد والجوع ثم قرأ فارتقوا يوم تحت السماء بدخان مبين يخشى الناس هذا عذاب أليم حتى بلغ إلى كشف العذاب قليلا نبع قال عبد الله رضي الله تعالى عنه فيكشف عنه العذاب يوم القيامة قال والبطشة الكبرى يوم بدر. باب قوله ثم تولى عنه قالوا معلم مجنون. حدثنا بشر بن خالد قال اخبرنا محمد بن شعبان عن سليمان ورسول عن ابي دعاء مسروق قال عبد الله رضي الله تعالى عنه ان الله بعث محمدا صلى الله عليه وسلم وقال قل ما اسلك عليه من اجر وما انا من المتكلفين فان رسول الله صلى الله عليه وسلم راى قريشا استعصوا عليه فقال اللهم اني عليهم بسبعين كسبع يوسف فاخذتهم السنه حتى حصل كل شيء حتى اكلوا العظام والجلود فقال عنهم حتى اكلوا الجلود والميت وجعل يخرج من الارض كهيئه الدخان فاتاه سفيان فقال اي محمد ان قومك قد هلكوا فادعوا الله يكشف عنهم فدعا ثم قال يعود بعد هذا في حديث منصور ثم قرا فارتقوا يوم تاتي السماء بدخان مبين الى عيد ايشفع عذاب الاخره فقد مضى الدخان والبشر واللزام وقال احدهم القمر وقال الاخر الروم. باب قوله إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون إلى قول منتقمون. حدثنا يحيى قال حدثنا وكيل عن مسلمين المسروق عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال خمس قد مضينا الإثم والرقوب والبشر والقمر والدخان. جاثية مستوفزين على الركب. وقال مجاهد رحمه الله تعالى نستنسخ نكتبه ننساكم نترككم. باب قوله وما يهلكنا الا الدهر. حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا زهري عن سعيد بن المسيب عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم قال الله يؤتيني ابن ادم يسب الدهر وانا الدهر بيد الامر اقلب الليل والنهار.
الأحقاب. وقال ابن رحمه الله تعالى تفيدون تقولون. وقال بعضهم أثرة وإثرة وأثارة بقية علم. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما بدعم من الرسل لست بأول الرسل. وقال غيره أرأيتم هذه الألف إنما هو التوحد إن صح ما تدعون لا يستحق أن يؤمن وليس قوله أرأيتم برؤية العين إنما هو أتعلمون أبلغكم مع أن ما تدعون من دون الله خلقوا شيئا. باب قوله والذي قال لوالديه اغفر لكما تعيدانني ان اخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الا ويلك امن ان وعد الله حق فيقول ما هذا الا اساطير الاولين. حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا ابو عوانة عن ابي مسلم يسر ما حكى قال كان مروان على الحجاج استعملوا معاويه رضي الله تعالى عنه ففتح فجعل يذكر يزيد بن معاويه لكي يبايع له بعد ابي فقال له عبد الرحمن بن ابي بكر شيئا فقال خذوه فدخل بيت عائشه فلم يقدروا فقال مروان ان هذا الذي انزل الله فيه والذي قال لوالديه اغفر لكما تعيدانني. فقالت عائشة رضي الله تعالى عنها في وراء الحجاب ما أنزل الله فينا شيئا من القرآن إلا أن الله أنزل عذري. باب قوله فلما رأوا عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح في عذاب أليم. قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عالم الأصحاب. حدثنا احمد قال حدثنا وهب قال اخبرنا عمرو ان ابا النضر حدثنا سليمان بن يسار عن عائشه رضي الله تعالى عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت ما رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضاحكا حتى ارى منه لهواتي انما كان يتوسم. قال وكان اذا راى غيما او ريحا عرف في وجهه قال يا رسول الله الناس اذا راوا الغيم فرحوا رجاء ان يكون فيه المطر واراك اذا رايته عرف في وجهك الكراهيه. فقال يا عائشه ما يؤمنني ان يكون فيه عذاب اذهب قوم بالريح وقد راى قوم العذاب فقالوا هذا عارض ممطرنا. الذين كفروا او سار اثامها حتى لا يبقى الا مسلمون عرفها بينها. وقال مجاهد رحمه الله تعالى مولى الذين امنوا وليهم عزم الامر جد الامر لا تهنوا لا تضعفوا. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ألغانهم حسدهم عاسرين متغيرين. باب قوله وتقتل ارحامكم. حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان قال حدثني معاويه بن ابي مسدد عن سعيد بن يسار عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال خلق الله الخلق فلما فرغ منه قامت الرحم فاخذت بحق الرحمن فقال له ما؟ قالت هذا مقام العائد بك من القتيله. قال الا ترضين ان اصل من وصلك واقطع من قطعك؟ قالت بلى يا ربي. قال فداك. قال ابو هريره رضي الله تعالى عنه اقرأوا ان شئتم قال عصيت ان توليتم ان تفسدوا في الارض وتقتلوا ارحامكم. حدثنا ابراهيم بن حمزه قال حدثنا حاتم بن معاويه قال حدثني عمي ابو حباب سعيد بن يسار عن ابي حمزه بهذا عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه بهذا ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأوا ان شئتم قال عصيتم. حدثني بشر بن محمد قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا معاويه بن ابي المسدد بهذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأوا ان شئتم قال عصيتم. سوره الفتح. وقال مجاهد رحمه الله تعالى سيماهم في وجوههم السكنة. وقال مسلم مجاهد تواضع شقاه فراقه فاستغلظ غلظ سوقي الساق حاملة الشراب. ويقال دائرة السوق سوء كقولك رجل السوء ودائرة السوء العذاب. وعسروه تنصروه شقاه شق السمر تنبت الحبة العشرة وثمانية وسبعة فيقوى بعض بواحد فذاك قوله تعالى فأعزله قواه ولو كانت واحدة لم تقم على ساق وهو مثل ضربه الله للنبي صلى الله عليه وسلم إذ أخرج وحده ثم قواه بأصحابه كما قوى الحبة بما ينبت منها. باب إنا فتحنا لك فتحا مبينا. حدثنا عبد الله بن مسعود عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسير في بعض أسفاره وعمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه يسير معه ليلا فسأله عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه عن شيء فلم يجيب رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم سأله فلم يجيبه فقال عمر بن الخطاب سكنت أم عمر نزلت رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 مرات كل ذلك لا يجيبه. قال عمر فعرضت بعيدي ثم تقدمت امام الناس وخشيت ان ينزل في القران فما نشيت ان سمعت صارخا يسوق بي فقلت لقد خشيت ان يكون نزل في القران. فجئت رسول الله صلى الله عليه وسلم فسلمت عليه فقال لقد انزلت علي الليله سوره هي احب الي مما طلعت عليه الشمس. ثم قال انا فتحنا لك فتحا مبينا. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا كنت قال حدثنا شعبة عن سميع قتادة عن انس رضي الله تعالى عنه انا فتحنا لك فتحا مبينا قال الحديبيه. حدثنا مسلم بن ابراهيم قال حدثنا شعبة قال حدثنا معاذ بن قرة عن عبد الله بن مغفل رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم يوم فتح مكة سوره الفتح فرجع فيها. قال معاوية لو شئت ان احكي لكم قراءة النبي صلى الله عليه وسلم لفعلت. باب قوله ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تاخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. حدثنا صدقة بن الفضل قال اخبرنا ابن عيينة قال حدثنا زياد بن سميع المغيرة رضي الله تعالى عنه يقول قام النبي صلى الله عليه وسلم حتى تورمت قدماه فقيل له غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تاخر قال افلا اكون عبدا شكورا.
حدثنا حسن بن عبد العزيز قال حدثنا عبد الله بن يحيى قال اخبرنا حيوة بن ابي الاسود سمعه عن عائشه رضي الله تعالى عنها ان النبي الله صلى الله عليه وسلم كان يقوم من الليل حتى تتفطر قدماه فقال عائشة رضي الله تعالى عنها بما تصنع هذا يا رسول الله وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر قال افلا احب ان اكون عبدا شكورا فلما كسر لحمه صلى جالسا فاذا اراد ان يركع قام فقرا فقام ثم ركع. باب قوله إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا. حدثنا عبد الله قال حدثنا عبد العزيز بن مسلمة عن هلال بن أبي هلال عن عطاء بن يسار عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما أن هذه الآية التي في القرآن يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا قال في التوراة يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا وحرزا للأميين أنت عبدي ورسولي سميتك المتوكل ليس بفضل ولا غليظ ولا سخاب بالأسواق ولا يدفع السيئة بالسيئة ولكن يعفو ويصفح ولن يقبضه حتى يقيم به الملة العوجاء بأن يقولوا لا إله إلا الله فيفتح بها أعينا عميا وآذانا وصما وقلوبا غلفا. باب قوله والذي أنزل السكينة. حدثنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن أبي إسحاق عن إبراهيم رضي الله تعالى عنه قال بينما رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ وفرس له مربوط في الدار فجعل ينفر فخرج الرجل فنظر فلم يرى شيئا وجعل ينفر فلما أصبح ذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال تلك السكينة تنزلت في القرآن. باب قوله اتباع لك تحت الشجرة الآية. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن عبد الله بن جابر رضي الله تعالى عنه قال كنا يوم الحديبية 1400. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا شهابة قال حدثنا شعبة القتادة قال سمعت عقبة بن الصهبان عن عبد الله بن مغفل المزني رضي الله تعالى عنه قال إني ممن شهد الشجرة نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الخسف. وعن عقبة بن صهبان قال سمعت عبد الله بن مغفل المزني رضي الله تعالى عنه في البول في المختصر. حدثني محمد بن الوليد قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة بن خالد عن ابي قلابة عن ثابت بن سعد رضي الله تعالى عنه وكان من أصحاب الشجرة. حدثنا احمد بن اسحاق السلمي قال حدثنا يعلى قال حدثنا عبد العزيز بن سياي عن حبيب بن ابي ثابت قال اتيت ابا وائل اساله فقال كنا بالسفينه فقال رجل الم تر الى الذين يدعون الى كتاب الله فقال علي بن عوف فقال سهل بن حنيف اتهموا انفسكم فلقد رايتنا يوم الحديبيه عند الصلح الذي بين النبي صلى الله عليه وسلم والمشركين ولو نرى قتالا لقاتلنا فجاء اول فقال ألسنا على الحق وهو على الباطل أليس قتلانا في الجنة وقتلاه في النار قال بلى قال ففيما أوتيت ديته ففيما أوتيت دنيته इतनी जिल्लत के साथ क्यों सुलह कर रहे हैं ففيما أوتيت دنيته في ديننا ونرجو ولما يحكم الله بيننا فقال يا ابن الخطاب إني رسول الله صلى الله عليه وسلم ولن يضيعني الله أبدا فرجع متضيدا فلم يصبر حتى جاء أبا بكر فقال يا أبا بكر ألسنا على الحق وهو على الباطل قال يا ابن الخطاب إنه رسول الله صلى الله عليه وسلم ولن يضيعني الله أبدا فنزلت سورة الفتح الحجرات. وقال ابن رحمه الله تعالى لا تفتاتوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى يقضي الله على لسانه امتحن أفلسا. باب تنابزوا بدعاء بالكفر بعد الاسلام يردكم ينقصكم علتنا نقصنا. باب قوله لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي صلى الله عليه وسلم الايه تشكرون تعلمون ومن الشاعر. حدثنا يسار بن صفوان بن جميل اللخمي قال حدثنا نافع بن عمر عن ابي مليكه قال تعالى خيران يهلك ابا بكر وعمر رضي الله تعالى عنهما رفع اصواتهما عند النبي صلى الله عليه وسلم حين قدم عليه ركب بني تميم فاشار احدهما بالاقرع بن حابس اخي بني مجاشع واشار الاخر برجل اخر قال نافع لا احفظ اسمه فقال ابو بكر لعمر ما ردت الى خلافه قال ما ردت فارتفعت اصواتهما في ذلك فانزل الله يا ايها الذين امنوا لا ترفعوا اصواتكم الايه. قال ابن زبير فما كان عمر يسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى يستفهمه ولم يذكر ذلك عن ابيه يعني ابا بكر رضي الله تعالى عنه. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سلمة بن سعيد قال اخبرنا ابن عون قال مالك موسى بن انس عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم افتقر ثابت بن قيس فقال له يا رسول الله انا اعلم لك علمه فاتاه فوجده جالسا في بيته منكسا راسه فقال له ما شانك فقال شر كان يرفع صوته فوق صوت النبي صلى الله عليه وسلم فقد حبط عمله وهو من اهل النار. فاتى رجل عن النبي صلى الله عليه وسلم فاخبره انه قال كذا وكذا فقال موسى فرجع اليه المره الاخره ببشاره عظيمه فقال اذهب اليه فقل له انك لست من اهل النار ولكنك من اهل الجنه. باب قالوا ان الذين ينادونك من وراء الحجرات اكثرهم لا يعقلون. حدثنا الحسن بن محمد قال حدثنا حجاج عن ابن جريج قال اخبرني ابن ابي مليكه عن عبد الله بن الزبير رضي الله تعالى عنه اخبره انه قدم ركب من بني تميم على النبي صلى الله عليه وسلم فقال ابو بكر امر القعقاع بن معبد وقال عمر بل امر الاقرع بن حابس فقال ابو بكر ما ردت الا خلافي فقال عمر ما ردت خلافك فتماليا حتى ارتفعت اصواتهما فنزل في ذلك يا ايها الذين امنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله حتى انقضت الايه.
باب قوله تعالى ولو انهم صبروا حتى تخرج اليهم لكان خيرا لهم. سورة قاف رجع بعيد رد فروج فتوق واحد افرج وريد في حلقه والحبل حبل العاتق. وقال مجاهد رحمه الله تعالى ما تركس الأرض بعظامهم تبصرة بصيرة حب الحصيل الحدة باسقات الأكتوال أفأعيا علينا. وقال قرينه الشيطان الذي قيل له فلقبوا ضربوا أو ألقى السماء لا يحدث نفسه بغيره حين أنشاكم وأنشا خلقكم رقيب عتيد رصد سائق وشهيد الملكين كاتب وشهيد شاهد بالقلب لغوب النصر. وقال غيره نظير الكفري ما دام في أكمامه ومعناه مردود بعض على بعض فإذا خرج من أكمامه فليس بنظير في إدبار النجوم وأدبار السجود. كان عاصم يفتح الذي في قاف ويكسر التي في الطول وتكسران جميعا وتنصبان. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما يوم الخروج يخرجون من القبور. باب قوله وتقول هل من مزيد. عندنا عبد الله بن ابي الاسود قال عندنا حرمي قال عندنا شعبة قتادة عن انس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يلقى في النار وتقول هل من مزيد حتى اذا قدمه فنقول قد. عندنا محمد موسى القتال قال عندنا ابو سفيان الحميري سعيد بن يحيى بن مهدي قال عندنا عفر محمد بن ابي هريره رضي الله تعالى عنه وفاه اكثره ما كان يوقفه ابو سفيان يقال لجهنم هل امتلأت فتقول هل من مزيد فيدعو رب تبارك وتعالى قدمه عليها فتقول قد. عندنا عبد الله بن محمد قال عندنا عبد الرزاق قال اخبرنا معمر بن حمام بن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم تعاجت الجنه والنار فقالت النار وصيت بالمتكبرين والمتجبرين وقالت الجنه مالي لا يدخلني الا ضعفاء. जन्नत और जहन्नम दोनों में बातचीत हुई तो जन्नत ने कहा जहन्नम ने कहा तुम्हें हर तकब्बुर करने वाला और हर जो आदमी का है अपने आप को बड़ा समझने वाला हो वो मेरा ठिकाना है यानी वो मेरे पास आएगा. वकालत जन्नत माली ला यदखुलुनी इल्ला दुआफाउ नास व सक़तुहुम. मेरे पास तो जन्नत में तो वो ज़ईफ़ और कमज़ोर और मुतवाज़िल लोग होंगे वो आएंगे. قال الله تبارك وتعالى للجنة أنت رحمتي أرحم بك من أشاء من عبادي. وقال للنار إنما أنت عذاب أعذب بك من أشاء من عبادي ولكل واحد منهما ملؤها فأما النار فلا تمتلئ حتى يضع الله فتقول قد فهنالك تمتلئ ويزوى بعضها إلى بعض ولا يتم الله بالخلق أبدا أحدا. وأما الجنة فإن الله ينشئ لها خلقا. باب قوله فسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. حدثنا اسحاق بن ابراهيم عن جرير عن اسماعيل عن قيس بن ابي حازم عن جرير بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال كنا جلوسا ليله مع النبي صلى الله عليه وسلم فنظر الى القمر ليله 14 فقال 24 रात का चांद की रात थी. नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब चांद को देखने में कोई रुकावट है فقال انكم سترون ربكم كما ترون هذا لا تضامون في رؤيته فان استطعتم الا تغلبوا على صلاه قبل طلوع الشمس. जो नमाजें हैं वो नमाजें जरा अहमियत के साथ पाबंदी के साथ पढ़ते रहो. अल्लाह तुगलबु अला सलाति क़ब्ल तुलूइ शम्स वला क़ब्ल गुरूबिहा फफ़अलू. यानी फजर की नमाज और असर की नमाज दोनों एहतिमाम के साथ पढ़ते रहो ताकि जन्नत में जाना हो और जन्नत में जाओ तो अल्लाह तबारक व तआला की ज़ियारत हो. ثم قرأ فسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. حدثنا آدم قال حدثنا ورقاء عن الجابري عن مجاهد قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أمره صلى الله عليه وسلم أن يسبح في أدبار الصلوات كلها يعني قوله وأدبار السجود والذاريات. وقال علي رضي الله تعالى عنه الرياء وقال غيره تدروه تفرقوا وفي أنفسكم تأكلوا وتشربوا في مدخل واحد ويخرج في موضعين فرجع. खाते तो एक ही जगह से मुंह से और जो निकलता है वो दो जगह से आगे से और पीछे से. فرجع فسكتت فجمعت أصابعها فضربت به جبهتها والرميم نبات الأرض إذا يبس وديس الموسعون الأين لذو سعد. وكذلك على الموسع قدره يعني القوية زوجين الذكر والأنثى واختلاف الألوان حلو وحامد فهاونا زوجان ففروا إلى الله من الله إليه إلا ليعبدون ما خلقت أهل السعادة من أهل الفريقين إلا ليوحدوني. وقال بعضهم خلقهم ليفعلوا ففعل بعضهم وترك بعض وليس فيه حجة لأهل القدر والذنوب الذنب العظيم. وقال مجاهد صرت صيحة ذنوبا سبيلا العقيم التي لا تلد. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما والملوك استواؤها وحسنها في غمرة في ظلالة يتمادون. وقال غير تواصوا تواطؤوا. وقال مصومة معلمة من السماء والطور. وقال قتادة مسطور مكتوب. وقال ابن الطور والجبل بسريانية رقم منشور صحيفة والصقر مكتوب السماء المسطور الموقد. وقال الحسن تصدر حتى يذهب ماؤها فلا يبقى فيها قدرة. وقال مجاهد
ألقناهم نقصنا. وقال غيره تمر تدور أحلامهم العقول. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما البر اللطيف كسوة القطعان المنون الموت. وقال غيره يتنازعون يتعاطون. حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن محمد بن عبد الرحمن بن نوفل عن زينب ابنة ابي سلمة رضي الله تعالى عنها قالت شكوت الى رسول الله صلى الله عليه وسلم اني اشتكي فقال توفي من وراء الناس واتي راكبة فتفتر ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الى جنب البيت يقرا بالطول وكتاب مسطور. حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثوني عن الزهري عن محمد بن جبير بن مطعم عن النبي رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرا في المغرب بالطول فلما بلغ هذه الايه ام خلقوا من غير شيء ام هم الخالقون ام خلقوا السماوات والارض بل لا يوقنون ام عندهم خزائن ربك ام هم المسيطرون كان قلبي ان يطير. قال سفيان فاما انا فانما سمعت الزهري يحدث محمد بن جبير بن مطعم عن النبي رضي الله تعالى عنه سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرا في المغرب بالطول لم اسمعه زاد الذي قالوا لي والنجم. وقال مجاهد ذو مرة ذو قوة قام قوسين حيث الوتر من القوس زيد عوجا وأقدى قطع عطاءه رب الشعر ومرزم الجوزائي الذي وفى ما فرض عليه أزفت الآزفة اقتربت الساعة سامنون البرغمة وضرب من الله. وقال إكرمة يتغنون بالحميرة. وقال إبراهيم أفتمارونه أفتجادلونه ومن قرأ أفتمرونه يعني أفتجحدونه ما زاغ البصر بصر محمد صلى الله عليه وسلم وما طغى ولا جاوز ما رأى فتماروا كذبوا. وقال الحسن إذا هوى غاب. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أغنى وأقنى أعطى فأرضى. حدثني يحيى قال حدثنا وكيل عن إسماعيل بن أبي خالد بن عامر بن مسروق قال قلت لعائشة رضي الله تعالى عنها يا أمتى هل رأى محمد صلى الله عليه وسلم ربه فقال لقد قف شعري مما قلت. हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा से पूछा कि क्या हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह जल्ल जलालहू की रुयत की है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती है तुमने ऐसा सवाल किया कि जिसकी वजह से मेरे रोंगटे खड़े हो गए। यानी हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह तबारक व तआला की ज़ियारत नहीं की है। जी فقال لقد كف شعري مما قلت عينات من ثلاث من حدث كنا فقد كذب من حدثك ان محمد صلى الله عليه وسلم راى ربه فقد كذب. ثم قال لا تدرك الابصار ويدرك الابصار وهو اللطيف الخبير وما كان لبشر ان يكلمه الله الا وحيا من وراء حجاب ومن حدثك انه يعلم ما في غد فقد كذب. ثم قال وما تدري نفس ماذا تكسب غدا ومن حدثك انه كذب فقد كذب. ثم قال يا ايها الرسول بلغ ما انزل اليك من ربك الايه ولكنه جبريل عليه السلام في سوره مرتين. باب قوله فكان قاب قوسين او ادنى حيث الوتر من القوس. حدثنا ابو النعمان قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الشيباني قال سمعت زيد عن عبد الله رضي الله تعالى عنه فكان قاب قوسين او ادنى فاوحى الى عبده ما اوحى. قال حدثنا ابن مسعود رضي الله تعالى عنه انه راى جبريل عليه السلام له 600 جناح. باب قوله فاوحى الى عبده ما اوحى. حدثنا طلق بن غنام قال حدثنا زايد بن الشيباني قال سالت سيدنا عن قوله تعالى فكان قاب قوسين او ادنى فاوحى الى عبده ما اوحى. قال اخبرنا عبد الله رضي الله تعالى عنه ان محمد صلى الله عليه وسلم راى جبريل عليه السلام له 600 جناح. باب قوله لقد راى من ايات ربه الكبرى. حدثنا قال حدثنا سفيان عن عامر بن ابراهيم عن محمد عن عبد الله رضي الله تعالى عنه لقد راى من ايات ربه الكبرى قال لقد راى رفرفا اخضر السد افقا. باب قوله افرايتم اللات والعزى. حدثنا مسلم قال حدثنا ابو الاشعث قال حدثنا ابو الجوزاء عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال اللات والعزى كان اللات رجلا يلت سبيق الحاج. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام بن يوسف قال اخبرنا معمر بن سوري عن حميد بن عبد الرحمن عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حلف فقال في حلفه واللات والعزى فليقل لا اله الا الله ومن قال لصاحبه تعال اقامك فليتصدق. باب قوله ومناة الثالثة الأخرى. حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا ابن سميت قلت لعائشة رضي الله تعالى عنها فقال إنما كان من أهل بمناة الطاغية التي بالمشلل لا يكفون بين الصفا والمروة فأنزل الله تعالى إن الصفا والمروة من شعائر الله وقام رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمون. قال سفيان مناة بالمشلل بالقديد. وقال عبد الرحمن بن خالد بن شهاب قال عروة قال عائشة رضي الله تعالى عنها نزلت في الأنصار كانوا هم وغسان قبل أن يسلموا يهلون بمناة مثلهم. وقال معمر بن سوريا عروة عائشة رضي الله تعالى عنها كان رجال من الأنصار ممن كان يهل بمناة ومناة سلام بين مكة والمدينة. قالوا يا نبي الله صلى الله عليه وسلم كنا لا نطوف بين الصفا والمروة تعظيما لمناة نحوه. باب قوله فاسجدوا لله واعبدوا. حدثنا ابو عمرو قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا ايوب عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال سجد النبي صلى الله عليه وسلم بالنجم وسجد مع المسلمون والمشركون والجن والانس. تابعه ابن طهمان عن ايوب ولم يذكر ابن علية ابن عباس. حدثنا رسول الله قال
اخبرني ابو احمد قال حدثنا اسرائيل عن ابي اسحاق عن الاسود بن يزيد عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال اول سوره نزلت فيها سجده النجم قال فسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم وسجد من خلفه الا رجل رايته اخذ كفا من تراب فسجد عليه فرايت بعد ذلك قتل كافرا وهو ميت من خلفه. اقتربت الساعه قال مجاهد رحمه الله تعالى مستبين ذاهب مزدجر متناهي فاستطير جنونا تسير الله السفينه لمن كان كفر يقول كفر له جزاء من الله محتضر يحضرون الماء وقال ابن جبير مهطعين النسلان الجنب السراع وقال غيره فتعاطى فعاطها بيده فعقلها المحتضر كحذار من الشجر المحترق مستدير مفتعل من زجر كفر فعلنا بهم وبهم ما فعلنا جزاء لما سري بنوح واصحابه مستقيم عذاب حق يقال الاشير المرق والتجبر. باب قوله وانشق القمر وان له ايتين يورد حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة وسفيان عن الاعمش عن ابراهيم عن ابي معمر عن مسعود رضي الله تعالى قال انشق القمر على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم في القدر في القدر فوق الجبل في القدر دونه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ने जब शक्के कमर का मुआवजा किया तो कुछ लोग के साथ पहाड़ पर थे और कुछ लोग के साथ वहाँ नहीं थे बल्कि किसी मैदान में थे और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा किया तो चांद के टुकड़े हो गए. حدثنا علي بن مسلم قال اخبرنا ابن ابي نجير عن مجاهد عن ابي معمر عن عبد الله رضي الله عنه قال انشق القمر ونحن مع النبي صلى الله عليه وسلم فصار في القدر فقال لنا اشهدوا حدثنا بكير يحيى بن بكير قال حدثني بكر عن جعفر عن يعقوب بن مالك عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال انشق القمر في زمان النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا يونس بن محمد قال حدثنا شيبان بن قتادة عن انس رضي الله تعالى عنه قال سأل اهل مكة ان يريهم آية فرأوا انشقاق القمر. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شيبان قتادة عن انس رضي الله تعالى عنه قال انشق القمر في القدرين. باب قوله تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركناها آية فهل من مدكر. قال قتادة أبقى الله سفينة نوح عليه السلام حتى أدركها أوائل هذه الأمة. حدثنا حسن بن عمر قال حدثنا شعبة بن أبي إسحاق عن رسول عبد الله رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ فهل من مدكر. باب ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. قال مجاهد حوانا قراءته. حدثنا उसका पढ़ना हमारे लिए आसान कर दिया. फरिश्ते कुरान पाक की तिलावत नहीं कर सकते लेकिन इंसान जब चाहे कुरान पाक की तिलावत करना चाहे कर सकता है. अल्लाह ताला ने कुरान पाक की तिलावत हमारे लिए आसान कर दी है. حدثنا مسدد عن يحيى عن شعبة عن ابي اسحاق عن رسول عبد الله رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه كان يقرأ فهل من مدكر. باب قوله كانهم اعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر. حدثنا ابو نعيم قال حدثنا زهير بن ابي اسحاق انه سمع رجلا سال الرسول فهل من مدكر او قال مدكر فقال سمعت عبد الله رضي الله تعالى عنه يقرأها فهل من مدكر. قال وسمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ فهل من مدكر دالا. باب قوله فكان كاشيا القدر ولقد يسرنا القران للذكر فهل من مدكر. حدثنا عبد الله قال اخبرني ابي عن شعبة عن ابي اسحاق عن رسول عبد الله رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قرأ فهل من مدكر الايه. باب قوله ولقد صبهم بكرة عذاب مستقيم وذوق عذاب ونذر. حدثنا محمد قال حدثنا مدر قال حدثنا شعبة عن ابي اسحاق عن رسول عبد الله رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قرأ فهل من مدكر. باب قوله ولقد اهلكنا اشياعكم فهل من مدكر. حدثنا قال حدثنا ابو عن اسرائيل عن ابي اسحاق عن الاسود بن يزيد عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال قرأت على النبي صلى الله عليه وسلم فهل من مدكر. فقال النبي صلى الله عليه وسلم فهل من مدكر. باب قوله سيهزم الجمع ويولون الدبر. حدثني محمد عبد الله بن حسن قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا خالد بن عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما حدثني محمد قال حدثنا عفان بن مسلم عن وهيب قال حدثنا خالد بن عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وهو في قبة يوم بدر اللهم اني انشدك عهدك ووعدك اللهم ان تشاء لا توبت فهذا اليوم فقد ابو بكر رضي الله تعالى بيده فقال حسبك يا رسول الله الحقت على ربك وهو يسم في الدرع فخرج وهو يقول سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. باب قوله بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر يعني من المرارة. حدثنا إبراهيم بن موسى قال حدثنا هشام بن يوسف عن ابن جريج أخبره قال أخبرني يوسف ما حكيم قال إن عائشة أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها قالت لقد أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم بمكة وإني لجارية ألعب بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. حدثنا إسحاق قال حدثنا خالد عن خالد بن عكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وهو في قدر له يوم بدر أنشدك عهدك ووعدك اللهم إن شئت لم توبت بعد اليوم أبدا. فقد أبو بكر رضي الله تعالى عنه وقال حسبك يا رسول الله فقد ألحقت على ربك وهو في الدرع فخرج وهو يقول سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. سورة الرحمن وأقيموا الوزن يريد لسان الميزان والعصر بقل الزرع إذا قضي منه شيء قبل أن يدرك فذلك العصر والريحان ورقه.
والحب الذي يؤكل منه والريحان في كلام العرب الرزق. وقال بعضهم والعصر يريد المأكول من الحب والريحان والنفيج الذي لم يؤكل. وقال غيره والعصر ورق الحنة. وقال الضحاك العصر التبن. وقال مالك العصر أول ما ينبت يسميه النبات هبورا. وقال مجاهد العصر ورق الحنة والريحان والرزق. والمالك اللهو الأصفر والأخضر الذي يجعل النار إلى وقيل. आप जलते हैं तो अभी तुमने गैस का चूल्हा जलाया देखा होगा तो नहीं जलती है तो एक ब्लू किस्म का और सूट किस्म का कलर जलता है जी. وقال بعضهم عن مجاهد رب المشرقين للشمس في الشتاء مشرق ومشرق في الصيف ورب المغربين مغربها في الشتاء والصيف لا يبغيان لا يختلطان. المنشآت معروفية من قيعه من السبل فأما ما لم يفقهه فليس بمنشآت. وقال مجاهد ونحاس الصبر يصب على رؤوسهم يعذبون به خاف مقام ربي يهم بالمعصية فيذكر الله فيتركها الشوار له من النار مدهامتان سوداوان من الريح सलसाल खुरिदा बिरमलिन फसलसल कमा युसलसिलुल फखार. जिस मिट्टी में रेत मिलाई गई हो तो वो सूख जाता है तो टन की आवाज आती है. ويقال منتن يريدون به صلى يقال سلسال كما يقال سر الباب عند الإغلاق وصرصر مثل كبكبته يعني كبكته. فاكهة ونخل ورمان. وقال بعضهم ليس الرمان والنخل بالفاكهة وأما العرب فإنها تعدها فاكهة كقوله تعالى حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى فأمرهم بالمحافظة على الصلوات على كل الصلوات ثم أعاد الأصل تشديدا لها كما أعيد النخل والرمان. ومثله على ترى أن الله يسر له ما في السماوات وما في الأرض ثم قال وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب وقد ذكروا في أول قوله من في السماوات ومن في الأرض. وقال غير أفنان أغصان وجعل الجنتين دان ما يشترى قريب. وقال الحسن فبأي آلاء نعمه. وقال قتادة ربكما يعني الجن والإنس. وقال أبو الدرداء رضي الله تعالى عنه كل يوم هو في شأن يغفر ذنبا ويكشف كربا ويرفع قوما ويدعو آخرين. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما برزخ حاجز الأنام والخلق نصراختان فياضتان ذو الجلال ذو العظمة. وقال غيره مالك خالص من النار يقال مرج الأمير رعيته إذا خلاهم يعد بعضهم على بعض مرج أمر الناس مريج ملتبس مرج اختلط البحرين من مرج دابتك تركتها سنفرق لكم سنحاسبكم لا يشغله شيئا شيء وهو معروف في كلام العرب يقال لا تفرغن لك وما به شغل يقول لا أخذنك على قدرتك. باب قوله ومن دون ما جنتان. حدثنا عبد الله بن ابي اسود قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الصمد العمي قال حدثنا ابو عمران الجودي عن ابي بكر بن عبد الله بن قيس النبي رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال جنتان من فضة عاليتهما وما فيهما وجنتان من ذهب عاليتهما وما فيهما. जन्नत होगी जिसमें सिर्फ चांदी की चीजें होंगी और एक होगी जिसमें सिर्फ सोने की चीजें होंगी. ठीक. وما بين القوم وبين أن ينظروا إلى ربهم إلا رداء الكبر على وجهه في جنة عدن. باب قوله حور مقصورات في الخيام. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما الحوراء سوداء الحدق. وقال مجاهد مقصورات محبوسات قصيرا طرفهن وانفسهن على ازواجهن قاصرات لا يبغين غير ازواجهن. حدثنا محمد بن سلمة قال حدثني عبد العزيز بن عبد الصمد قال حدثنا ابو عمران الجودي عن ابي بكر بن عبد الله بن قيس عن ابي رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان في الجنه خيمه من لؤلؤة مجوفة عرضها 60 ميلا في كل زاوية منها उसमें जो मोती होगा एक जगह से दूसरी जगह तक अंदर 60 मील का होगा. في كل زاوية منها ما يرون الآخرين يطوف عليهم المؤمنون. وجنتان من فضة عاليتهما وما فيهما وجنتان من كذا عاليتهما وما فيهما وما بين القوم وبين أن ينظروا إلى ربهم إلا لتركب على وجهه في جنة عدن. الواقعة. وقال مجاهد رجت زلزلت قصت فتت لقطت كما يلقى السويق المخلوط السويق को मिलाया जाता है इस तरीके से. المطر حملا ويقال أيضا لا شك له منقول الموصوف الحروب الحطبات إلى أزواجنا كلة أمة يحمون دخان أسود يسرون يقيمون الهيم والإبل دماءهم لمغرومون لملزمون روح جنة ورخاء وريحان والرزق وننشئكم في أي خلق نشاء. وقال غيره تفقهون تعجبون عربا مثقلة واحدها عروب مثل سرور وصبر يسمي أهل مكة العريبة وأهل المدينة الغليظة وأهل العراق الشكيلة. وقال في خافضة لقوم إلى النار رافعة إلى الجنة موزونة منسوجة ومنه وزين الناقة والكوب لا آذان له ولا عروة. कोप किसको कहते हैं? कोप कहते हो ना, तो कहते हैं जिसका कान न हो, पकड़ने की चीज न हो उसको.
والقوم لا آذان له ولا عروة والأباريق ذوات الآذان والعروة مسكوب جارب وفرش مرفوعة بعضها فوق بعض مترفين متمتعين ما تمنون هي النطفة في أرحام النساء للمقيم للمسافرين والقي القفر بموقع النجوم بمحكم القرآن ويقال بمسقط النجوم إذا سقطنا ومواقع موقع الواحد مدهنون مكذبون مثله والطول لو تدهنون فيدهنون فسلام لك أي مسلم لك إنك من أصحاب اليمين والقيد إنه وهو معناها كما تقول أنت مصدق مسافر على القليل إذا كان قد قال إني مسافر على القليل وقد يكون قد دعي له كقوله فسقيا من الرجال إن رفعت السلام فهو من الدعاء تقولون تستخرجون أوريت أو قد لغوا باطلا تعفيما كلمة باب قوله وظل الممدود حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه يقول في النبي صلى الله عليه وسلم قال ان في الجنه شجره يسير راكب في ظلها 100 عام درخت है उसका छांव जितना बड़ा होगा और जितना बड़ा होगा उतना साया उसका बड़ा होगा तो साया इतना बड़ा होगा कि يسير راكب في ظلها 100 عام لا يقطعها وقرأوا يشيكم وظل ممدود الحديث قال مجاهد رحمه الله تعالى جعلكم مستخلفين معمرين فيه من الظلمات الى النور من الضلاله الى الهدى ومنافع للناس جنة وسلاح مولاكم اولى بكم لئلا يعلم اهل الكتاب ليعلم اهل الكتاب يقال الظاهر على كل شيء علما والباطن كل شيء علما انظرونا انتظرونا المجادله وقال مجاهد رحمه الله تعالى يحادون يشاقون تنبتوا اخذوا من الخزي استعوذ غلبة الحشر الجلاء الإخراج من أرض إلى أرض حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا هشيم قال أخبرنا أبو بشر عن سعيد بن جبير قال قلت لابن عباس رضي الله تعالى عنه سورة التوبة قال التوبة هي الفاتحة ما زالت تنزل ومنهم حتى ظنوا انه لم تطيع احدا منهم الا ذكر فيها قالت قلت سوره الانفال قال نزلت في بني قال قلت سوره الحشر قال نزلت في بني النذير حدثنا الحسن بن مدير قال حدثنا يحيى بن عمار قال اخبرنا ابو عوانه عن ابي بشر سعيد قال قلت لابن عباس رضي الله تعالى عنه سوره الحشر قال قل سورة بني النذير باب قوله ما قطعتم من لينة نخلة ما لم تكن عدوة أو برنية حدثنا قتيبة قال حدثنا ليس بن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حرق نخل بني النذير وقطع وهي البويرة فأنزل الله تعالى ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين باب قوله ما افاض الله على رسوله حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان غير مرة عن عمرو عن سوريا عن مالك بن اوس بن الحسان عن عمر رضي الله عنه قال كانت اموال بني النذير مما افاض الله على رسوله مما لم يجد المسلمون عليه بخير ولا ركاب فكان لرسول الله صلى الله عليه وسلم خاصة ينفق على عليه منها نفقة سنته ثم يجعل ما بقي في السلاح والقراء عدة في سبيل الله باب قوله وما اتاكم الرسول فخذوه حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن سفيان بن ابراهيم عن القبض عن عبد الله رضي الله عنه قال لعن الله الواشمات والمتشمات والمتنمسات والمتفلجات للحسن المتغيرات خلق الله فبلغ ذلك امرأة من بني اسد يقال لها ام يعقوب فجاءت فقال انه بلغني انك لعنت كيت وكيت فقال وما لي मैंने सुना कि तुम लानत करते हो ऐसा ऐसा हाँ करता हूँ जी وما لي لا ألعن من لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم وغلب في كتاب الله ने लानत की है मैं उसको लानत करता हूँ कहाँ लानत की है बताओ मैंने तो हदीस पढ़ ली कुरान नहीं देखा कहीं नहीं है لقد قرأت ما بين اللوحين فوجدت فيه ما تقول قال لئن كنت قرأتيه لقد وجدتيه أما قرأتي وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا قالت بلى قال فإنه قد نهى عنه قالت فإني أرى أهلك يفعلونه قال فذهبي فانظري فذهبت فنظرت فلم ترى من عشق तुम लोगों की इस्लाह करो तो कहते हैं तुम्हारे घर में तो देखो वहाँ पे भी ऐसा हो रहा है तो हज़रत अब्दुल्लाह को कहा गया कि तुम्हारे घर में देखो ऐसा हो रहा है तो देख लो मेरे घर में अगर ऐसा होता तो मैं उसको रखता ही नहीं ये तुम हम पर झूठ कह रहे हो उनको जी فلم ترى من حاجتي أشياء فقال لو كانت كذلك ما جامعتنا हम उनके साथ रह ही नहीं सकते حدثنا علي قال حدثنا عبد الرحمن بن سفيان قال ذكرت لعبد الرحمن بن عابس من حديث منصور عن ابراهيم عن قبل عن عبد الله رضي الله عنه قال لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم الواصله فقال سمعت من امراه يقال لها ام يعقوب عن عبد الله رضي الله تعالى عنه مثل حديث منصور باب قوله والذين تبوأوا الدار والايمان حدثنا احمد بن يوسف قال حدثنا ابو بكر عن حسين عن عمرو بن ميمون قال عمر رضي الله تعالى عنه اوصي الخليفه بالمهاجرين الاولين ان يعرف لهم حقهم واوصي الخليفه بالانصار الذين تبوأوا الدار والايمان من قبل ان يهاجر النبي صلى الله عليه وسلم ان يقبل بالمحسنين ويعفو عن مسيئهم باب قوله
قالوا ويؤثرون على أنفسهم الآية الخصاصة الفاقد المفلحون الفائزون بالخلود الفلاح والبقاء حي على الفلاح عدل. وقال الحسن حدثنا حسنا حدثني يعقوب بن إبراهيم بن كثير قال حدثنا أبو سامر قال حدثنا فضيل بن غزوان قال حدثنا أبو حاتم الأشعري وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال أتى رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أصابني الجهد فأرسل إلى نسائه فلم يجد عندهن شيئا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم على رجل يضيف هذا الليلة يرحمه الله فقال رجل من الأنصار इस आदमी की रात को कौन मेहमानी करेगा, अपने घर ले जाएगा, उसको खाना कौन खिलाएगा? فقال رجل من الأنصار فقال أنا يا رسول الله فذهب إلى علي فقال لي امرأتي ضيف رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تدخليه मेहमान है तो बीवी ने कहा बच्चे के लिए थोड़ा सा खाना रखा है, उतना ही हमारे पास तो ज्यादा है नहीं। तो उन्होंने कहा कि ऐसा करो कि बच्चों को वहला तो सुला दो और फिर खाना निकालो और फिर दिया दुरुस्त करने के बहाने आकर तो अंधेरा कर देना, हम दोनों खाते रहेंगे जी। قال والله ما عندي الا قوت سبيتي قال فاذا اراد السبية العشاء فنوميهم وتعالي فاطفي السراج ونطوي بطوننا الليله ففعلت. ثم غدا الرجل على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لقد علم الله او قال زعيك من فلان وفلانه فانزل الله ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصه. الممتحنة. وقال مجاهد رحمه الله تعالى لا تجعلنا فتنة لا تعذبنا بأيديهم فيقولون لو كان هؤلاء للحق ما أصابهم هذا بعصم الكوافر ومن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم بفراق نسائهم كنا كوافر بمكة. باب لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء. حدثنا حميد قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو بن دينار قال حدثني الحسن بن محمد بن علي أنه سمع عبيد الله بن أبي رافع كاتب علي يقول سمعت علي رضي الله عنه يقول بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم والزبير والمقداد فقال انطلقوا حتى تأتوا روضة خاخ فإن بها ضعينة معها كتاب فخذوا منها فذهبنا تعالى بنا خيلنا حتى أتينا الروضة فإذا نحن بالضعينة فقلنا أخرجي الكتاب قالت ما معي الكتاب فقلنا لتخرجن الكتاب أو لتلقين الثياب فأخرجت من إعقاسها فأتينا به النبي صلى الله عليه وسلم فإذا فيه उसके बाल के जोड़ों में से खास की मानी فإذا فيه من حاتم بن أبي بلتعة إلى ناس من المشركين ممن مكة يخبرهم ببعض أمر النبي صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم ما هذا يا حاتم؟ قال لا تعجل علي يا رسول الله إني كنت ابنا من قريش ولم أكن من أنفسهم وكان من معك من المهاجرين لهم قرابات يحمون بها أهليهم وأموالهم بمكة فعملت إذ فاتني من النسب فيهم أن أصطنع إليهم يدم يحمون قرابتي وما فعلت ذلك كفرا ولا ارتدادا عن ديني فقال النبي صلى الله عليه وسلم انه قد صدقكم فقال عمر رضي الله تعالى عنه دعني يا رسول الله فاضرب عنقه فقال انه شهد بدرا وما يدريك لعل الله اطلع على اهل بدر فقال اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم. قال عمرو وردت فيه يا ايها الذين امنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم قال لا ادري الايه في الحديث او قال او قول عمرو. حدثنا علي قيل لسفيان في هذا فنظر لا تتخذوا عدوي قال سفيان هذا في حديث الناس حفظت من عمرو ما تركت منه حرفا وما أرى أحدا حفظه غيري. باب قالوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات. حدثنا إسحاق قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا أبي قال حدثنا ابن أخي ابن شهاب عن أمي قال أخبرني يروى أن عائشة رضي الله تعالى عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يمتحن من هاجر إليه من المؤمنات بهذه الآية بقول الله يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك إلى قول غفور رحيم. قال وقال عائشة رضي الله تعالى عنها ومن أقل بهذا الشرط من المؤمنات قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قد بايعت بكلامه ولا والله صلى الله عليه وسلم ज़बानी बैत करते थे, औरतों को हाथ में हाथ लेकर बैत नहीं करते थे. ولا والله ما مسني يدا امرأة قط من في المبايعة ما يبايعون إلا بقوله قد بايعتك على ذلك. دعوا يوسف ومعمر عبد الرحمن بن إسحاق الزهري وقال إسحاق بن عاشر الزهري نروة وعمرة. باب قالوا إذا جاءك المؤمنات يبايعنك. حدثنا أبو عمرو قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا أيوب عن مسلم بن سيرين عن أم عطية رضي الله تعالى عنها قالت بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال علينا ألا يشركن بالله شيئا ونهانا عن النياحة فقبضت امرأة يدها فقالت أسعدتني فلانة. यार मैंने फलानी औरत के साथ वादा कर रखा है कि मैं तेरे यहाँ तो रोऊंगी, तो ये वादा मुझे पूरा कर लेने दीजिए. बैत कर लूँगी तो फिर बैत के बाद मैं रो नहीं सकूँगी, इस वजह से उससे पहले मैं उसका वादा पूरा करना चाहती हूँ. أريد أن أجزيها فما قال لها النبي صلى الله عليه وسلم شيئا मुझसे कुछ नहीं कहा जाने दिया और वो गई और जाकर रोकर आई और मुझे बैत कर लो, अब बैत के बाद मैं जिंदगी में कभी नहीं रोऊंगी. जी فانطلقت ورجعت فبايعها. حدثني عبد الله بن محمد قال حدثنا وابن جرير قال حدثنا ابي قاسم بن زبير عن كلمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه في قوله تعالى ولا يعصينك في
معروف قال انما شرط شرطه الله للنساء. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال زهري حدثنا قال حدثني ابو ادريس سمع عباده بن سعيد رضي الله تعالى عنه قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال أتبايعوني على أن لا تشركوا بالله شيئا ولا تزنوا ولا تسرقوا وقرأ آية النساء وأكثر لفظ سفيان قرأ الآية ومن وفى منكم فأجره على الله ومن أصاب من ذلك شيئا فوقي فهو كفارة الله ومن أصاب منا شيئا من ذلك فاختاره الله فهو إلى الله إن شاء عذبه وإن شاء غفر له. قال عبد الله بن عمرو في الآية. حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال حدثنا هارون بن معروف قال حدثنا عبد الله بن وهب قال واخبرني ابن جريج ان الحسن والمسلمين اخبروا عن طاووس بن عباس رضي الله تعالى عنه قال شهدت صلاه يوم الفتن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم وابي بكر وعمر وعثمان رضي الله تعالى عنهم فكلهم يصلي قبل الخطبه ثم يخطب بعده. فنزل نبي الله صلى الله عليه وسلم فكاني انظر اليه حين يجلس الرجال بيده ثم اقبل يشق حتى اتى النساء مع بلال فقال يا ايها النبي اذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ان لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن اولادهن ولا ياتين ببهتان يفترينه بين ايديهن وارجلهن حتى فرغ من الايه كلها ثم قال حين فرغ انتن على ذلك وقالت امراه واحده لم يجيب غيرها. نعم يا رسول الله. उस औरत के अलावा किसी दूसरी औरत ने कोई जवाब नहीं दिया. نعم يا رسول الله لا يدري الحسن من هي. قال فتصدقنا وبسط بلال ثوبه فجعلنا يلقين الفتخ والخواتم في ثوب بلال. سورة الصف. وقال مجاهد رحمه الله تعالى من أنصار إلى الله من تبعني إلى الله. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنه مرصوص ملصق بعضه ببعض. وقال غيره بالرصاص. باب ياتي من بعد اسمه احمد. حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب بن الزهري قال اخبرني محمود بن جبير بن مطيع عن ابي رضي الله تعالى عنه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ان لي اسماء انا محمد وانا احمد وانا الماحي الذي يمحو الله به الكفر وانا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي وانا العاقب. الجمعة. باب قوله واخرين منهم لما يلحق بهم. وقال عمر رضي الله تعالى عنه فانظروا الى ذكر الله. حدثني عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني سليمان بن بلال الانصاري عن ابي الغيث عن ابي هريره رضي الله عنه قال كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم فانزلت عليه سوره الجمعه واخرين منهم لما يلحقوا بهم. قال قلت من يا رسول الله فلم يراجعه حتى سال ثلاثا. وفينا سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه ودعا رسول الله صلى الله عليه وسلم يده على سلمان ثم قال لو كان الايمان عند سريا لناله رجال او قال رجل من هؤلاء. حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب ابو حنيفه رحمه الله تعالى जी. حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا عبد العزيز قال اخبرني ثور عن ابي الغيث عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم لناله رجال من هؤلاء. باب قالوا واذا راوا تجاره. حدثنا حسن بن قال حدثنا خالد بن عبد الله قال حدثنا حسين بن سعيد بن ابي جعد وعن ابي سفيان عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال اقبلت عير يوم الجمعه ونحن مع النبي صلى الله عليه وسلم فصار الناس الا 12 رجلا فانزل الله تعالى واذا راوا تجاره او لهوا انفضوا اليها. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله إلى لكاذبون. حدثنا عبد الله بن رجاء قال حدثنا إسرائيل بن أبي إسحاق عن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال كنت في غزاة فسمعت عبد الله بن أبي يقول لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا من حوله ولو رجعنا من عنده ليخرجن الأعز منها الأذل. فذكرت ذلك لعمي أو قال لعمر فذكره للنبي صلى الله عليه وسلم فدعاني فحدثته فرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى عبد الله بن أبي وأصحابه. عبد الله بن أبي ने जब ये कहा तो मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बात पहुंचा दी. हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको बुलाया और बुलाने के बाद पूछा तो उसने कसम खाई कि मैं तो कहा ही नहीं. मैं बड़ा शर्मिंदा हो गया तो मेरा क्या होगा ये. فارسل رسول الله صلى الله عليه وسلم الى عبد الله بن ابي واصحابه فحلفوا ما قالوا فكتبني رسول الله صلى الله عليه وسلم وصدقه فاصابني هم لم يصيبني مثل قط فجلست في البيت. हो गया था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने में झूठा पड़ गया जी. فجلست في البيت فقال لي عمي ما أردت إلى أن كذبك رسول الله صلى الله عليه وسلم ومقتك. فأنزل الله تعالى إذا جاءك المنافقون فبعث إليه النبي صلى الله عليه وسلم فقال إن الله قد صدقك يا زيد. باب قوله اتخذوا أيمانهم جنة يجتنون بها. حدثنا علي بن ابي ياسر قال حدثنا اسرائيل عن ابي اسحاق عن زيد بن ارقم رضي الله تعالى عنه قال كنت مع عمي فسمعت عبد الله بن ابي بن سلول يقول لا تنفق على من عند رسول الله حتى ينفضوا. وقال ايضا اذا جعل الى المدينه ليخرجن العاز من الاذى. فذكرت ذلك لعمي فذكر عمي لرسول الله صلى الله عليه وسلم فارسل رسول الله صلى الله عليه وسلم الى عبد الله بن ابي واصحابه فعلموا ما قالوا فصدقه رسول الله صلى الله عليه وسلم وكذبني فاصابني هم لم يصبني مثله فجلست في بيتي فانزل الله اذا جاءك المنافقون الى قولهم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا الى قول لا يخرجن الأعز منها الأذل. فأرسل إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقرأ عليك ثم قال إن الله قد صدقك. यानी अल्लाह ताला ने तुझे सच्चा कर दिखाया. बाकी उसने जो झूठी कसम खाकर
क्योंकि दिखाता दिया था باب قول ذلك بانهم امنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. حدثنا ادم قال حدثنا شعبة بن الحكم قال سمعت محمد بن كعب القرظي قال سمعت زيد بن عمرو رضي الله عنه قال لما قال عبد الله بن ابي لا تنفق على من عند رسول الله وقال ايضا لئن رجعنا الى المدينه اخبرت به النبي صلى الله عليه وسلم فلا بني الانصار وعرف عبد الله بن ابي ما قال ذلك فرجعت الى المنزل فنمت فاتاني رسول الله صلى الله عليه وسلم فاتيته فقال ان الله قد صدقك ونزل هم الذين يقولون لا تنفق عليها. وقال ابن ابي سعيد بن الاعمش عن ابن ابي ليلى عن زيد رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم باب قوله واذا رايتم تعجبك اجسامهم وان يقولوا تسمع لقوله كانه خشوع مستندا يحسبون كل صيحه عليهم كانه خشوع مستندا يحسبون كل صيحه عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله ان يؤفكون. حدثنا عمرو بن خالد قال حدثنا زهير بن معاويه قال حدثنا اسحاق قال سمعت زيد بن عمرو قال خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر اصاب الناس فيه شده فقال عبد الله بن ابي لاصحابه لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا من حوله. وقال لئن رجعنا الى المدينه ليخرجن العبد من الاذى. فاتيت النبي صلى الله عليه وسلم فاخبرته فارسل الى عبد الله بن ابي فساله فاجتهد يمينه ما فعل. قالوا كذب زيد رسول الله صلى الله عليه وسلم فوقع في نفسي بما قالوا شده حتى انزل الله تصديقي فيه اذا جاءك المنافقون فدعاهم النبي صلى الله عليه وسلم ليستغفر لهم فلموا رؤوسهم. باب قوله وقالوا خشوع مسندا قال كانوا رجالا اجمل شيء. باب قوله واذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورايتهم يصدون وهم مستكبرون. حركوا استهزأوا بالنبي صلى الله عليه وسلم ويقرأوا بالتخفيف من لويت. حدثنا عبيد الله بن موسى عن اسماعيل بن ابي اسحاق عن زيد بن ارقم رضي الله عنه قال كنت مع عمي فسمعت عبد الله بن ابي مسعود يقول لا تنفق على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولئن رجعنا الى المدينه ليخرجن الناس من الاذل. فذكرت ذلك لعمي فذكر عمي النبي صلى الله عليه وسلم فدعاني فحدثته فارسل الى عبد الله بن ابي واصحابه فعلقوا ما قالوا وكتبني النبي صلى الله عليه وسلم وصدقهم فاصابني غم لم يصيبني مثل قد فجلست في بيتي وقال عمي ما ذهبت الى ان كتبك النبي صلى الله عليه وسلم وقتك فانزل الله تعالى اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله وارسل اليه النبي صلى الله عليه وسلم فقال وقال ان الله قد صدقك. باب قوله سواء عليهم استغفرت لهم ام لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم ان الله لا يهدي القوم الفاسقين. حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال عمرو سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال كنا في غزاة قال سفيان مرضا في جيش فكسى رجل من المهاجرين رجلا من الانصار فقال الانصاري يا الانصار وقال المهاجرين يا المهاجرين فسمع ذاك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ما فعل دعوى الجاهليه قالوا يا رسول الله كسى رجل من المهاجرين رجلا من الانصار فقال دعوها فانها منتنة. فسمع بذلك عبد الله بن ابي فقال فعلوها ما والله لئن رجعنا الى المدينه ليخرجن العظم من الاذى. فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم فقام عمر فقال يا رسول الله دعني اضرب عنق هذا المنافق. فقال النبي صلى الله عليه وسلم دعه لا يتحدث الناس ان محمدا يقتل اصحابه. लोग कहेंगे कि मोहम्मद अपने मुसलमान मानने वालों को कत्ल कराते हैं. وكانت الانصار اكثر من المهاجرين حين قدموا المدينه ثم ان المهاجرين كثروا بعد. قال سفيان فعفيت من عمرو قال عمرو سمعت جابر رضي الله تعالى عنه كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم. باب قوله هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والارض ولكن المنافقين لا يفقهون. حدثنا اسماعيل بن عبد الله قال حدثني اسماعيل بن ابراهيم بن عقبه عن موسى بن عقبه قال حدثني عبد الله بن الفضل عن سمع انس بن مالك رضي الله عنه يقول حزنت على من اصيب بالحرة فكتب الي زيد بن ارقم وبلغه شده حبي يذكر انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اللهم اغفر للانصار ولابناء الانصار. وشك ابن الفضل في ابناء الانصار فسال انس بعض من كان عنده فقال والذي يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا الذي اوفى الله له باذنه. باب قوله يقولون لئن رجعنا الى المدينه ليخرجن الناس منها الاذى ولله العزه ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حفظنا من عبد بن دينار قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه يقول كنا في غزاة فكسى رجل من المهاجرين رجلا من الانصار فقال الانصاري يا على الانصار فقال المهاجرين يا على المهاجرين فسمع الله رسوله صلى الله عليه وسلم فقال ما هذا فقالوا كسى رجل من المهاجرين رجلا من الانصار فقال الانصاري يا على الانصار وقال المهاجرين يا على المهاجرين فقال النبي صلى الله عليه وسلم دعوها فانها منتنة. यानी ये जुमला ऐसा है कि जिससे इख्तिलाफ की बू आ रही है. قال جابر وكانت الانصار حين قدم النبي صلى الله عليه وسلم ثم كثر المهاجرون بعد فقال عبد الله بن ابي او قد فعلوا والله لئن رجعنا الى المدينه ليخرجن العبد من الاذى. فقال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه دعني يا رسول الله اجبنك هذا المنافق. قال النبي صلى الله عليه وسلم دعه لا يحدث الناس ان محمدا صلى الله عليه وسلم يقول اصحابه
سورة التغابن. وقال عبد الله رضي الله تعالى عنه ومن يؤمن بالله يهدي قلبه وهو الذي إذا أصابته مصيبة رضيها وعرف أنها من الله. سورة الطلاق. وقال مجاهد وبال أمرها جزاء أمرها. حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس قال حدثني وقيل بن شهاب قال أخبرني سعيد أن عبد الله بن عمر أخبره أنه طلق امرأته وهي حائض فذكر عمر لرسول الله صلى الله عليه وسلم فتغيظ فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه ने अपनी बीवी को हालत हैज में तलाक दी थी और हालत हैज में तलाक देना जायज नहीं है, बिदअत है इस वजह से। ثم قال يراجعها ثم يمسكها حتى تطهر ثم تعيد यहाँ فتطهر. तक उसे रुजू कर लो और फिर पाक हो जाए और पाक होने की हालत में औरत से रफ़त हो, रफ़त होने की हालत में तलाक दो तो वो सही है जी। ثم تعيد فتطهر فإن بدا له أن يطلقها فليطلقها طاهرا قبل أن يمسها فتلك العدة كما أمره الله تعالى. باب قوله وأولاد الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. وأولاد الأحمال واحدها ذات حمل. حدثنا سعد بن حسين قال حدثنا شيبان بن يحيى قال أخبرني أبو سلمة قال قد جاء رجل إلى ابن عباس وأبو هريرة جالس عنده فقال أفتني في امرأة ولدت بعد زوجها ب40 ليلة. فقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما آخر رجلين قلت أنا وأولاد الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. قال أبو هريرة رضي الله تعالى عنه أنا مع ابن أخي يعني أبا سلمة فأرسل ابن عباس غلامه قريبا إلى أم سلمة يسألها فقال قتل زوج سمية على الأسلمية وهي أولى فوضعت بعد موتي ب40 ليلة فخطبت فعنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان ابو السلام رضي الله تعالى عنه في من خطبها. وقال سليمان بن حرب وابو النعمان حدثنا حماد بن زيد بن ايوب عن محمد قال كنت في حلقه في عبد الرحمن بن ابي ليلى وكان اصحابه يعذبونه فذكر اخر الاجلين فحدثت بحديث سمية بنت الحارث عن عبد الله بن عتبة قال فضمني بعض اصحابي قال محمد ففتنت له فقلت إني إذا لجريء إن كذبت على عبد الله بن عتبة وهو في ناحية الكوفة فاستحيا وقال لكن عمه لم يقل ذلك. فلقيت أبا عدية مالك بن عامر فسألته فذهب يحدثني حديث سويعة فقلت هل سمعت عن عبد الله فيها شيئا؟ فقال كنا عند عبد الله فقال تجعلون عليه التغريد ولا تجعلون عليه رخصة. لنزلت سورة النساء القصرى بعد الطولة وأولاد الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. سورة المتحرك. باب يا ايها النبي لما تحرم ما احل الله لك. باب تبتغي مرضات ازواجك والله غفور رحيم. حدثنا معاذ بن فضالة قال حدثنا هشام بن يحيى عن ابن حكيم عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال في الحرم يكفر. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة. حدثنا ابراهيم بن موسى قال اخبرنا هشام بن يوسف عن ابن جريج عن عطاء بن عبيد بن عمير عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يشرب عسلا عند زينب ابنة جحش ويمكث عندها فواطأت أنا وحفصة عن أيتنا دخل عليها فواطأت أنا وحفصة عن أيتنا دخل عليها जिसके पास भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए फलतकुल लहू अकलत मगाफिर कहेगा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहेगी कि आपने कोई मधु चीज खाई है أكلت المغافر إني أجد منك ريح مغافر. قال لا ولكني كنت أشرب عسلا عند زينب ابنة جحش فلن أعود له وقد حلفت لا تخبري بذلك أحدا. यानी मैं उसके पास कभी शहद नहीं पीऊंगा और उसके ऊपर किसी को कहना नहीं, ये कसम भी खा लीजिए. باب تبتغي بذلك مرضات أزواجك. باب قوله قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا سليمان بن بلال عن يحيى بن عبيد بن حنين أنه سمع ابن عباس رضي الله تعالى عنه يحدث أنه قال مكثت سنة أريد أن أسأل عمر بن الخطاب عن آية فما أستطيع أن أسألها هيبة له حتى خرج حاجا فخرجت معه فلما رجعت وكنا ببعض الطريق عدل إلى الأراك لحاجة له قال فوقفت عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه حضرت عمر फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास एक मसला पूछने के लिए मुंतज़िर थे कि मौका मिले तो पूछूं. 1 साल गुजर गया लेकिन मौका नहीं मिला. हज के लिए गए थे, पेशाब करने के लिए तो उमर गए, इनको मौका मिल गया. उस वक्त उन्होंने हज़रत उमर से कहा तो वो औरत कौन सी है जिसके मुतालिक बताया है? कहा कि तुझे मालूम नहीं? कहा कि नहीं. अरे वो हफ्सा है जी. فوقفت له حتى فرغ ثم سرت معه فقلت يا امير المؤمنين من اللتان تظاهرتا على النبي صلى الله عليه وسلم من ازواجه؟ قال ثانيك حفصة وعائشة. قال فقلت والله ان كنت لاريد ان اسالك عن هذا منذ سنتي. 1 साल हो गया इस मसले को पूछने के लिए इंतजार कर रहा था कि मौका मिले तो पूछूंगा. فما استطيع هيبة لك. قال فلا تفعل ما ظننت ان عندي من علم فصلي فان كان لي علم. लेकिन आपके डर की वजह से मैं नहीं पूछ सका था. तो तुमने कहा कि देख मेरा कर रहा, मेरा डर रखने की जरूरत नहीं है. जो पूछना चाहे जब पूछना चाहे पूछ लिया करो. ثم
ثم قال عمر والله إن كنا في الجاهلية ما نعود للنساء امرأة حتى أنزل الله فيهن ما أنزل وقسم لهن ما قسم. قال فبيننا في أمر أتأمره إذ قالت امرأتي لو صنعت كذا وكذا. قال فقلت لها ما لك ولما هاهنا فيما تكلفك في أمر أريد. ये वो बताया था कि मदीना की औरतें जो थी उनका मिजाज और था, मक्का की जो औरतें थी उनका मिजाज और था। जी فقالت لي علما لك يا ابن الخطاب ما تريد أن تراجع أنت وإن ابنتك لتراجع رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى يظل يوم غضبانا. उसकी बीवी ने कहा तुम हमारे पर बात कर रहे हो, कुछ तेरी बेटी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इस तरीके से करती है। जी فقام عمر فأخذ رداءه مكانه حتى دخل على حفصة فقال لها يا بنية إنك لتراجعين رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى يظل يومه غضبان. فقال حفصة والله إني لأراجعه. فقلت تعلمي تعلمين أني أحذرك عقوبة الله وغضب رسول الله صلى الله عليه وسلم. को तकलीफ मत दो, हुजूर को तकलीफ होगी तो अल्लाह को तकलीफ होगी, और अल्लाह को तकलीफ होगी तो अल्लाह तबारक व तआला फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकलीफ को बर्दाश्त नहीं करेंगे। जी ला यक़ूलन्नक हादिही लती आजब हुस्नुहा हुब्बु रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इय्याहा आयशा को देखकर अगर समझ रही है तो नखरे कर रही है तो मत करना। हज़रत आयशा अगर नखरे कर रही है तो वो हसीन है, खूबसूरत है, महबूबा है, समझ में आए नहीं। जी قال ثم خرجت حتى دخلت على ام سلمة لقرابة منها فكلمتها فقالت ام سلمة علما لك يا ابن الخطاب دخلت في كل شيء. उम्मे सलमा के पास गए, जो रिश्तेदार थे उनको भी ऐसा ही कहा, तो उन्होंने कहा कि उमर इब्न खत्ताब हर चीज़ में तुम टांग अड़ाने आ गए, अगर मियाँ बीवी के मामले में भी तुम टांग अड़ाने आ गए। حتى تركني أن تدخل بين رسول الله صلى الله عليه وسلم وأزواجه فأخذتني والله أخذا كسرتني عن بعد ما كنت أجد فخرجت من عندها. وكان لي صاحب من الأنصار إذا قلت أتاني بالخبر وإذا غاب قلت أنا آتي بالخبر ونحن نتخوف ملكا من ملوك غسانة ذكر لنا أنه يريد मलिकुल गस्सान हमला करने वाला है। उसने आकर बहुत जोर से दरवाज़ा खटखटाना शुरू किया घबराहट से, तो मैं समझा कि मलिकुल गस्सान ने हमला कर दिया है। ذكر لنا أنه يريد أن يسير إلينا فقد امتلأت صدورنا منه. فإذا صاحبي الأنصاري يدق الباب فقال افتح افتح. فقلت جاء الغساني فقال بل أشد من ذلك. अरे उससे भी ज़्यादा मसला हो गया है। اعتذر रसूल الله صلى الله عليه सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी औरतों को छोड़ दिया है, एतज़ाल अलग जुदाई इख्तियार कर ली है। رغم عنه حفصة وعائشة رضي الله تعالى عنهما فأخذت صوبي فأخذ حتى جئت فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم في مشروبة له يلقى عليها في عجلة وغلام لرسول الله صلى الله عليه وسلم أصعد على رأس الدرجة. فقلت قل هذا عمر بن الخطاب فأذن لي. قال عمر فقصصت على رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا الحديث. فلما بلغت حديثه بسلمة توسم رسول الله صلى الله عليه وسلم وإنه لعلى حسير ما بينه وبينه شيء وتحت رأسه وسادة من آدم حشوها ليف وإن عند رجليه قرضا مسكوبا وعند رأسه وهب معلقة فرائض कच्चा चमड़ा जिसको दबावत नहीं दी गई हो उसको कहा जाता है हार, वो लटका हुआ था। فرأيت أثر الحسير في جنبي فبكيت فقال ما يبكيك؟ فقلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إن كسرى وقيصر فيما هما فيه وأنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال أما ترضى أن تكون لهم الدنيا ولنا الآخرة؟ بسم الله الرحمن الرحيم.